شو تريد؟ تشوفني؟ اوكي. ايه اشتغل البث، اوقف يا ربع. بعد ما اخذنا استراحة والحمد لله استراحة غداء لكم ولنا، ورايح ادور على الحيوان الجريح الذي قال له ابوه اين هو. منورين وصباح الخير، ونرجع لكم بعد ما تغديتوا اكيد يعني، واحنا تغدينا صح ولا لا؟ صح. انا تريق. انت تريقت؟ انت ما لا تريقت. شلون؟ جابت لي ماما توست. بس ايه انا تريقت. يلا خلي اللتله هنا، خلينا نلعب. راح من والديك فكنا، انا على ابو الانترنت لا حتى شكرا حبيبي. يلا يلا روح ساعد ماما. يمه فديته ابو تلوزه البياضه. يلا سودة يا ريت لو بياضه. اوقف. بس باعوا لي الهيلث، باعوا لي هيلثي، ماكو هيلث من العركه. فعلوا الصواب حقا. هسه هي أردت خرب التخلي عن هذا الجوال. المخلوق سنغادر. بالتأكيد لا أريد التخلي عنه، لكن لو سنقتل بعض عفاريت الظلام للوصول هناك. أتذكر صبيا صغيرا كان حتى هذه اللحظة يواجه جيشا من دروغر لإنقاذ حيوان جريح. ليست دراجر غير ميتة، إنها عفاريت. أتأكد عفاريت المونتاج يا رجعنا. فيما لا يعني. منورين حبايب قلبي، منورين. ان شاء الله ما يتفنت. طلعت عندهم صيانه ولد الحرام على ابوهم وحتى انترنتهم. قواتل منيته يعني ماخوذه من الانترنت. ابو خليل ها ما تتلطم ما تتغطى. اوقف اخ يما. ماخوذه من النت يا الربع. ما اقدر هم غير جماعة الانترنت. خواتي الميتة. تعال طحطح. فقط. ما ينحط لها لا جدار لا دنيا. شوف المهمات الجانبية. المهمات الجانبية بألغاز صعبة. يسوي الانترنت خواتي الاثنين. لكم سووه يلعن طحطح على اختكم. ذبحتونا ذليتونا. وين راحت غير الانترنت طفوه يسوون صيانه. هسه النوبه ما يسووها الا على دور امي من نبث. هسه صار لي 3 ايام بالفراش خواتل. ما اريد احكي. يخربون النت انا على الفراش.
شنو هالمرة طارق؟ شنو هذا اللي بيصير خرج؟ اها وقفته. اوكي جوي هاي الحركات النكسة. انظر، ستخرجنا لكن لما يبدو الأمر أنه أيا كان ما نفعله في ألفهايم يؤذي عفاريت الظلام. يا اخي نحن والله كنا اللي بمساعدة بهجمنا المخلوق الذي سمعته. أعرف، لكني عادة الشخص الذي يتحرك لإنقاذ الحيوانات. لماذا تهتم كثيرا؟ صدق كريتوس انت ايش دخلك انت أتخفي حيوان؟ عني شيئا؟ لا. حسنا. دق منورين حبايب قلبي منورين. اسف هي استراحة غدا لكم. ما هذا ارحم امي، ما هذا الذي تفعله. صوت الحيوان كابوس آخر يسارا. ترى ماكو شي جيم بلاي يعني، هاي مضرط هاي. ضربة من فوقك. عمديت. وصلنا للوحش. الوحش الجريح اللي كان يدور عليه. يا معود استعمل السيوف. لاكس احلى، لاكس احلى الربع. لاكس يله هيبتي مال كريتس ذني السيوف. يلا طورتين. وجدته. ما هذا؟ شبح جيفيون العظيم. هذا عزيز. أكبر هفكوفا لعين وقعت عليه عيناي. إنه لا يتألم فحسب، إنه يحاول الغناء. أغنية الرمال عادة لا يغنون هكذا تحت الأرض. كان حررك. أهذا سبب العاصفة؟ أجل، كل ما يثقل مادة الخلية يعني أنها عالقة هنا لأكثر من شتاء. لا تقلق يا لونج، سنخرجك. ما هذا الاسم؟ كان اسم آخر حبار رأيناه هو دينر، لذا يا للهوى، رغم أني أقدر محاولة المزاح، هذا يا أخي تلاعب بشع بالكلمات. هذا محرج حقا. أو أجل، لا يمكن للجميع الفوز. وقف لي هسه حررك، وقف لي. زين شلون راح احرره يا الربع؟ لا بد من طريقة لإزالة الصخور، جد زاوية أفضل. انقاذ الواحد الحشاش. ما قلت شيء. وقف جيبها عدله. ايه جبه. يمكنه التحرك الآن، لكنه لن يخرج. زال الكثير من مادة الخلية، يمكننا تحريره الآن. لما المصيدة بالأسفل؟ تجتهد الهفكوفة بميلها للاختباء، لذا فأنا لا ألوم عفاريت الظلام تماما. لكنه عالق. يا عفاريت المونتاج والله ذبحتونا اليوم.
تعرفوهم لو ما يمكن تعرفوهم؟ إلى عفاريت النور. إنها مجرد مورد آخر من موارد ألفهايم الطبيعية، استخدمها العفاريت منذ زمن أسلافهم. وبينما يبدو عفاريت النور حريصين على إبعاد الخلية، فإن عفاريت الظلام يستفيدون منها هنا في الأراضي القاحلة. إذا بإزالة هذه الخلية نؤذي عفاريت الظلام؟ أسنترك هذا المخلوق مقيدا؟ لا. إذا دعنا نحرره. وش فخرة من امي هلا اعرف احرر. عاش ورب الكعبة عاش. وعلوت اللي هنا يا الربع. هاي لوح الهمس. معلوت والله مال كفار والله. درع صدر ليفل 4. هنا سنحرر الهافجوف من هنا. يطير؟ بالطبع يطير، إنه هافكوفا. يبدو أسعد بكثير. مهلا، قد هدأت العاصفة. أجل، ربما سننال الرضا من أصدقائنا عفاريت الظلام بعد كل هذا. أبي، اسمع، شكرا لإحضارنا هنا، لكنك لست مضطرا لإبعاد تفكيري عن راجناروك. تعلم؟ لم يكن تشتيتا للانتباه. حقا؟ والله إذا حلو. لما نحن هنا؟ ألم يخطر ببالك قط؟ إنه يريد فقط قضاء بعض الوقت معك يا فتى، بينما لا يزال يستطيع. صح. حقا؟ لا نعلم ما الذي ينتظرنا، ولكن إن اقتربت راجناروك آمل أن أستمتع بالوقت المتبقي لدينا. حلو حلو الحكي. أنا خلصناها. لا أعرف ماذا أقول. شكرا لإحضارنا إلى هنا. يسعدني فعلنا هذا. وأنا أيضا. تعال بابا تعال. يعني تتشلب بيها. أترياس، أنت تتحسن. أسرع. قد أصير أفضل منك يوما ما، ها؟ لو لم تكن هكذا أكون فشلت. حلو وش حكي. يا بس ما تقول لي هاي شلون تنصعد. وهاي عرفتها راح يرضي يا الله. انفتح وان شاء الله يعني نقدر نصعد، يعني نقدر نصعد. وخار وخار وخار. وين القى حرف الآر هسه؟ وين القى امه؟ وين حاطيه الكعبة؟ يمه وياته يمه قنبلة. اقعد! افتح! يلا ارفع لي. لازم اجمع 3. حصينات يركضون وراي.
الحقني. يجب الحصينات أن أسأل وينها؟ تير عن رحلته إلى بلاد ما وراء البحار. تود السفر حول العالم. لا أعلم، ربما أرى أماكن جديدة، أعرف المزيد عن نفسي. العاصفة الرملية هدأت، لكن هناك عاصفة أخرى ستهب. هذا يعني هافجوف آخر. لا أظن أن بوسعنا فعل أي شيء بذلك بعد. ما نقدر هسه. ادري زعلتني لك، بس قلت لك كان وخرين من الدرب. زعلتني قلت ما تجين دايحات. حلوة هاي الصحراء. افتح. أبي، ماذا أفضل تريد شيء يا ولد؟ فعلته؟ أنا لا أعلم. ألا تتذكر؟ ولم تسأل؟ لا أعلم، لكي نقارن. عمي زي إنها مسألة. ليست منافسة. أعني ليس بعد. اجني. انا اسف والله، بالقرآن انا اسف. يلا اركب. هذا المكان لازم اروح هناك له المزيد من بمكانه. قصص ثور وأودن. ماذا عن عمالقة يوتنهايم؟ بدأوا كلهم موتى عندما وصلنا لهناك. ظل ذلك لغزا رغم أنه بلا شك يبدو كحلم آلهة الإيسيا. ماذا عن فيورجن؟ أم ثور كانت عملاقة، أليس كذلك؟ بالطبع، ظروف موتها كانت غامضة على أحسن تقدير، ولكني لست متأكدا من لوم أودن على ذلك. لم يعد لطبيعته بعدها. مهلا، ما هذا؟ بفضل النفاق الخصم البشع يشكل جولن جديدا رغم اني عدمت على السطح فهنالك. صحيح والله صحيح. اكو هنا انا بس اريد اشوف هاي الخرا. هاي حيرت امي يا الروع. هاي ما كنت ترنين ظليت يمها يمكن ساعة. ما تجي يا الروع، ما تجي هاي والله العظيم ما تجي. مرعتني مرة ما جتي. لازم من فوق اجيبها، هي ما اعرف منين. ما اعرف اجيبها. تعال اصعد ابن الفقر. الجنود الذين قاتلناهم في سبارتلفاين أكانوا انهيار؟ ظننت الانهيار أرواحا في فالهالا حتى حضور راجناروك. ماكو مكان يعني تجيبها منها كلها. بالتأكيد أخي، يبدو أن أودن قد وجد ثغرة جعل قواته في وضع الاستعداد كجيش نظامي. ربما كان هذا الشيء الوحيد الذي يستطيع فعله دون أن تعيقه أي فالكري. شنو هذا المكان؟ تشبه القيثارة. يمكنني عزف ألحان جميلة. لا أعرف،
وأفضل أن يبقى الأمر كذلك. اوكي حركة جميلة هي. خرب القواد. ما تضربين وياها. ها ها خراب الجو. ها اوكي خلينا نجرب من هاي النقطة. يعني هي الحركة أنا دا أسويها، يعني ليش دا تأذيني؟ ليش دا تعاملني؟ يا الربع اللغز ضربة واحدة حجي. اوكي اللغز ضربة واحدة. هسه لو يعبرني لو يعبرني يريحني. ها اكو شي يتبع عليه. تعذيب، هذا تعذيب. اكو شي هنا ينفجر. طقها بسهم. اوكي ما تجي. من برا سويها. اوقف وراها. ما تجي اوقف. ما له علاقة من برا، لان هذا الباب تشيك بوينت. شلون تشيك بوينت؟ ما له علاقة. راح تصير. والله مرت عليه، ولد. طاني درع ملحق بالدرع. درع التعذيب الثانوي. ذيك ما عرفت احلها ذيك. ميمير، برأيك ما معنى رؤية الغزاة يعودون في هيئة جنودهم مؤخرا؟ اعتقدت أن تحرير ملكة الفالكري سيعيد التوازن للعوالم ويمنع ذلك. هذا سؤال جيد ومزعج.
إذا امتلأت هيل مجددا فهناك إذا ما يعيق جهود سيغرون، أو ربما يوجد شيء أكثر خطورة يشغلها ولا يمكنها الزيارة ولو من حين لآخر. أجل، آسف يا ميمير. يلا خل نروح. رسلها ملك، رسلها. ركام سفارتلفاين صاف، أعطيه. واو، يبدو هذا مفيدا. اوكي ثانك يو. عندنا هنا عيون اودن، العالم متاح للسفر. وهنا المين ميشن، هنا سايد ميشن. شنو هي السايد ميشن؟ اكون اللي هي العوالم التسعة، هذين ثلاثتين. مولودة من النار، عيون اودن، اقتل غربان اودن، سافر الى خلي نروح لها، خلي نروح لها، باع عليها، خلي. طفاها الجواد، طفاها ابو الوطنية، طفاها ابن الحرام، طفاها للكهرباء، طفاها لابن كهرب الجواد. اليوم شنو الفيلم؟ انترنت على كهرباء، عمي ما نبث، نغمض عيوننا كافي. شلون بالله؟ ما نبث؟ نوبة تطفى الكهرباء، هاي وين صايرة هاي؟ ربرب علي هسه. غمض عيوننا وننام، والله العظيم مو وضعي هاي. هسه واحد بالقوة متحمل الوجع، النوبة يستفزوك حتى يخرجوا أسوأ ما فيك ويقولون هذا أنت. لا يا عزيزي، هذا ليس أنا، هذا ما تريد سماعه أنت. وهسه طبقنا خرب الجواد إذا يتصدق خرب. أرو راح أغلط عليك. أرو لك أرو. آسف يا الرابع. وين نولي؟ كافي. ركام سفارتلفاين صاف، أعطيه. واو، يبدو هذا بدبي البنك عالي، بتركيا ماك انترنت، وين نولي؟ هلا اروح لهاي المشن، اريد اشوف هذا العالم شنو. ودينا المنزل سندري. حسنا، يا ربع لايك ومشاركة، فدوى لقلبكم. ما يكفي من الوقت والله طفى علينا الكهرباء والانترنت. هسه رأيت طفت مرة لمحات من الاخرى إله الحرب القديم الساحرة. بداخله، لكن يا ريت قسما بالله، يا ريت لو اسمها انطفت. يا ريت
يا ريت تعرفون شنو يتسوى تتوف، يتسوى تتوف، ما طفيت رمشت. تنسحب. لا ضير من معارضة الحرب. ما في 10 دقائق ما يصعد البث، أعتقد هذا 10 دقائق ما رجع البث لان النت ما طفى. طفى بس البي سي والبلاي ستيشن والكهربائيه، النت ما لحق يطفى تتوف يتسوى ما طفى. فإنني لا أعلم بالضبط قصد العمالقة. أنا الوحيد الذي يتذكر أنهم توقعوا رحلتنا بالكامل. هرو إذا رأى مو هغلط عليك هرو، اضبط الكهرباء. السؤال هو إذن كيف سنجعل تير يصدر؟ قوم بي التوتير. سيد كريتوس، هل لا أتحدث معك؟ تعال قواد. تحدث. إن احتجت إلى خدماتي في أي وقت ولم أكن موجوداً فيمكنك إختاري من خلال هذه الأجراس. ألقي الفأس عليها بكل بساطة وسأقوم بتلبية ندائك. أتود محاولة الرمي؟ رمية موفقة يا سيد كريتوس، إنك لمحترف متمرس. حسناً، تعرف كيف تستدعيني. شنو الآن شنو لدي شغلته؟ سؤال. مذهل. يسعدني تقديم وصايتي للمستفسرين. أعلى الحافة عند البوابة هناك. لاحظت هذه التنانين. تنانين؟ لا سيدي أتريوس، هذه الأفاعي البيضاء أفراخ نيثهوغ. نيثهوغ؟ أتلك الأم؟ صحيح، إنها جزء مهم في دورة حياة إغدراسيل إن صح التعبير. نيثهوغ. أعتني بالفروع بينما تمضغ نيثهوغ الجذور لمنع النمو الزائد. توازن دقيق. أهي ودودة؟ ايه حسناً، إنها ليست ودودة مثلي، لكن لا سبب لتوقع العداء ما دامت تركت في سلام. نيثهوغ أم صارمة تحمي نسلها بقدر تصميمها على تعليمه الانضباط. يبدو ذلك مألوف. يجب ألا أعطلكم عن أموركم أكثر من انت هذا. بشنو تفيدني؟ ايش عندك للبيع؟ ما عندك شيء؟ تسعدني عودتك أيها الصغير. تعال ساعدني. هل ملحقات؟ شنو هي هاي الملحقات؟ أوه طبعا. سنأكل والميز. يا كريتوس. يتحسن الحساء مع الوقت. الميز تناول العشاء. أحسنت. نعم، كنت مرتبكا قليلا سابقا. هاي شنو هوت دوغ سامحني. وماشروم هذا غريب. لا وديورة. شيء يهدئني مثل الطبخ. بعد درج عندما مالته يسعد تحتاج الغرف شيء تنغل فوق. ننسى مدى البهجة التي تعرف ما يضعه فيما يسميه بالحساء، أليس كذلك؟ شحط. خضروات لعينة خارجة من الطين. هذا ليس صحيحا. بعد البشر منين طالع ابن النعال؟ شنو هذا؟ طيبا بنفس مقدار شر أودن. دائما ما تكون الحقيقة أكثر تعقيدا. تخيلوا أنها بسيطة أمر خطير. ما الذي تبحثون عنه؟ احتاج احجار كريمة عندك؟ عندك هذا ضد الرصاص؟ عندك ارجل سويحلي؟ تلحق الهجمات الاشتباكات بعدو مصاب بضرر صوتي، ضرر صعق متزايد بشدة. رقيني. هل تعرف ما تريده؟ لا والله والله لا، بس عوف امي خل اروح، خل اروح اتعشى. هاي شنو هاي الواقفة على الشباك؟ راحت شردة. لا تحطم أي شيء هنا. يلا سندري. أتريوس، كل. اجى العشاء يا الربع. مهلا. شكرا.
هنيئا هنيئا يا أصدقاء. يصب لنا تصب روحك. الحكم لنا في ذلك. تفضل وجبة تليق ببطل. كفى. قلت كفى حديثا في هذا. أجل، بالطبع لم أقصد إهانة. لا إهانة، مجرد كلمة. كلمة تشوش حكمك. أحقا تظن أنها لا تعني أي شيء؟ بعد الرحلة التي خضناها وما رأيناه في يوتنهايم، ما الغرض إذن؟ ألا تفكر في ذلك؟ كل يوم. راح يقلب الميز. لكن لا أصدق أنها ألهمتك لخوض مخاطر حمقاء. ماذا لو العمالقة يعتمدون أي علي؟ عمالقة؟ أنتظر منك أن تحفظ أمنك بذكاء، وأن تحتكم إلى عقل رجل لا طفل. ماذا لو ذهاب لوكي إلى ايرون وود هو أنت أترياس، وأنت ابني وحسب. أتسمعني؟ فقدت شهيتي. سامحني يا كريتوس، ما قلته زلة لساني. ومحمد إذا لزمك بقولك يشقك نصين كريتوس. عليك أن تأكل. وانت شنو البعض يتمنى طعامي ابن الفقر تقريبا كل يوم. راح تشردنا من الشباك وتودينا أنا لا نفسك لون أفهم. الخري. لما تلك الأقاويل عن لوكي والبطل وأيرون وود إذا لم تكن حقيقية؟ إنه فقط غير خايف عليك ابو ابن النعال. هسه هذا مراهق بعد ما ضارب لي راس قصدي كاس. جاي السالف هاي السوالف ويا ابوك. اقعد يا عم اقعد استقر ارعب بك. ايش حكي انا هسه عشان هل خلصنا أعطيك بالتعليقات. أفضل نصيحة لك اليوم وربما على الإطلاق؟ فلتنم. قوم ابن الفرخة الانجليزية مو حلوة بالعربي. ابن الفرخة الانجليزية اقعد اقعد اللي مسقط الانجليزي. ابن الجامعة ابن اوكسفورد اقعد عمي. احنا ناس على قدنا. برا البث خوات التضرط اللي تدورون انجليزي. برا البث ما اشوفكم هنا. ولد اوكسفورد ولد البريطاني. اطلع من البث. حينها كل متاعب عقلك ومشكلاتك ستحل. انا كلمتين بالانجليزي ما نعرف نطبق. أكيد. وثاني شيء تطلع لنا ترجمه. ما نريد نشوف ترجمه يا عم. ابا على اللعبه لا اقرا ترجمه. شنو هي؟ كافي. سننسى أنام. فكرة جيدة. لا أمزح. ولا أنا. فلتذهب الآن. ذهبت بالفعل. هاي الدعبله اللي بعبص فيها من بدايه اللعبه لحد هسه بس يفهمني امي. فجيتك امك بالحلم. لوكي. الهباب ايه. ارجل يسويني هذا يا عم. هذا مو الماسك بفيلم الماسك مال جيم كيري. هذا اللي لبسه ويتحول اخضر.
ما ليتني عرفت بكوني إلها في ألفهايم، ما كنت لأستاء لقتلي للعفاريت. ماذا يجري؟ أكان قناعا؟ معرفتي أننا آلهة تشعرني بمزيد من القوة. أين أنا؟ وأنا من أين؟ إنه كل ما تتحدثون عنه مرارا وتكرارا، فلتفعلوا شيئا أو لتصمتوا. الصغار ومشاكلهم سئمنا الصغيرة. الاستماع عن الصغار ومشكلاتهم. الذكريات وليست هذا هو السعيدة. صغير. كسرت البوابة، كانت سبيلنا ليوتنهايم. ماذا تريد؟ اتركني روما. لا أفهم. لا أهتم. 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 مهلا، لا تهرب. لا أهتم. هل تخبرني أين أنا؟ لا أهتم. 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 هل لا تتوقف؟ يعني هاي لو بالانجليزي شو يقول؟ I don't care. علي الخروج من هنا. كان يكراسنا I don't care I don't care. والآن سيدفع ثمن ما قاله عن أمي. هذا هو صغير. لكننا آلهة، لما كنت له يمكننا فعل ما يحلو لنا. رجاء انتظر أرجوك، انتظر. هاي لما كنت له بنثور. لما يحدث هذا؟ هذه أفضل من سكين أمي. كلا أرجوك. الراجناروك يعني يوم القيامة مالتهم معتقداتهم هم كانت في آخر يوم، يعني آخر يوم بالموضوع هذا. يعني هو أين كفر بالنسبة لنا، بس يعني هو هذا يعني يقصدوه بالنسبة لهم. منو؟ شوف لا بديب هذا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. وخلد نور يا الديب الله يسلمك. لأين تذهب؟ شلونك حبيبي؟ أتبعك؟ حسنا، أظنني والله سأراك الدكتور على قال لي الجانب لا الآخر. اقعد واسكت. قلت له ان شاء الله. قال لي لازم تنام ما تقعد ولا توقف. قلت له سهله نايم انا. أين أنا؟ هل تفهمني؟ قلت له قوم بي ليه؟ بخمسه ما يعرفوك بالمنطقه. غير ربعي دولة ما تخلى عنهم لو على صحتي. إذا أين نذهب؟ اخوتي ذول. راودني أغرب حلم واستيقظت هنا للتو. أهذه ايرون وود؟ كيف وصلت هنا؟ أحلمت وصولا لهنا؟ أعتقد أنني فعلت. أنا هنا. هلا حبيبي أمير بحار. رائحة؟ أي رائحة؟ أوه، قد تكون هذه رائحة فنرير. أتمنى لو كان هنا ليقابلك. لا بهذا العالم الجرافيك يخوف. يوجد الكثير منك، ها؟ هاي كانت بالشباك. ما هذه الرائحة؟ الهواء هنا إنه هاي لا أدري. هاي الفراشة كانت بالشباك. ربما بسبب هذه الأشجار.
ستخبرونني لو ستلتهمونني. هذه مسحة صحيح؟ يعني انت طلعت لهم وهمي انا مثلهم. لم أرى غابة كهذه من قبل. باع شعره يا الربع والملابس، باع التجاعيد اللي بالملابس، باع شتافه النقشه، باع العالم. عابت هالخلقه وبلت. من هنا فيلم مو لعبه، هاي فيلم. لا فيلم والله، فيلم مال يوم الجمعه هذا. انا بريب جاد اوف وور منبثه بس يوم الجمعه. لم أنتهي منها بعد. البربوق. سمرة، منين نفوت؟ اللون مصنوع من لحاء أشجار آيرنوود. تمتص ذكريات الغابة حتى تتذكرها اللوحة أيضاً. ذكريات الماضي نفس الصورة والمستقبل. ومن التي؟ أكره الدماء عليها. جيتيني بالحلم شو؟ أوه إنه أنت حقا لوكي. لوكي. تعرفين من أنا؟ ما الخضب؟ انتظرت. يا ربع لايك ومشاركة وعلامة تعجب ومليون نجمة. تخيل مارك يصير جليتش بالفيسبوك ويدوسون علامة تعجب مليون ويدز مليون لمدة 5 دقائق. مليون. كل واحد عندكم اعطي 100 نجم. تبدو أغرب مما تصورت. أوه المعذرة. والله بيك واحد انتي. ولوكي. كان فظا نوعا ما. تبا أفسد الأمر بالفعل. أنت أول شخص أحدثه منذ طبعا وقت شريفة طويل جدا. شريفة طبعا. انت اول واحد احبه، اول ولد احكي وياه، اول واحد يفوته. شكرا. اول واحد اول واحد يلمسه. يا عزة شنو هذا؟ أنا أنجر بودا. ما شايفتي؟ لابد أن لديك أسئلة. أجل أين اتبعني. نحن؟ طبعا اول واحد. ستحصل على الإجابات. حسنا بعضها. بابا انت تشوفني حين قلت ادري إنك تعرفينني. من شفتك كما منية قلت جيرل ستجب فريند. أسئلتك طلع عنده قليلاً جيرل فريند ولو. هذا. أجل مثلك. أليس إيه؟ هذا هو اسمك؟ بلى إنه اسمي. يا نيس أنا انت ما عندك لوكي. جيرل فريند؟ عندك اعرفك يعني. ايه سويت لي راتاتوي. ثول. واو. راتاتوتي. من هنا. سأسلك طريقي الخاص. إذا أين أنا بالضبط؟ كنت في ذلك الضباب الغريب. سمعت أن أوتنغارد ربما تكون مربكة. أنت بأمان هنا في آيرنوود. ظننت أن آيرنوود لم يكن مكانا حقيقيا. ذكي صحيح. لن يبحث أودا عن غابة العمالقة إن لم يعلم بوجودها. غابة العمالقة هكذا يسميها البعض، أو كانوا.
شفت بابا لوكي كبر. ما هذا؟ دبوس. إنه كبير. بما تقارن؟ ظننت أن كل العمالقة لا يجب أن يكونوا عمالقة. ها؟ يطلع له وين الجيرل فريند مالتك؟ إذا ماذا أوكي. تفعلين هنا؟ انت متى أرسم، تطلع وين أجمع الجيرل فريند الطعام، مالتك؟ أنجو، أحفظ ما أستطيع. لكن لم تنتظرينني؟ اخذ هذا الكوفي لأن شوب؟ قدري هو إخبارك بقدرك. ها؟ اوكي. اني ما عندي جيرل فريند. لك اسكت اسكت ولك اسكت. لك ماما تسمعك اسكت. شش. ما يخالف ايش لا تحكي. سكريت. اقول عندك جيرل فريند. سكريت. يا ادري لو قفتني بس ما يصير انت تحكي اسكت. انا ابغى ابوك. اقوم اكسر البيت. لا تقول. سكرت يظل سكرت، يعني سر لازم ما حد يعرف به. لا اذا احد عرف يبطل سكرت. اوكي لازم يظل سكرت. اوكي لا بابا لا ظهري بابا. شاف. أوكي. يلا اقعد. انت عندك جيرل فريند. انا اقول خيار انت. شلون؟ اقول خيار انت. شنو؟ انت خيار انت. خيار. خيار انت. خيار. خيار انت. شنو يعني خيار؟ يعني هاي تاكل خيار. يعني انت احذري. انت عندك جيرل فريند ثانية. اقول خيار كلهم. اوكي يلا هسه قوم روح يلا. قاعد اتفرج لا تتحرك. سوف أحميك. برباوتا. شنو يا العربي؟ بربوته. بربوته دقيق. تجيد لم استخدام أرى هذا أحدا القوس. يقابل الذباب أنا بهذه. شكرا. شكرا. إذا ماذا كنت تفعل قبل مجيئك هنا؟ أنجو من الشتاء العظيم. مهلا، أهذا حدث معروف هنا؟ هل علمت بأمره؟ أجل. سارة من ورا البيت حبيبتي. هل هذا زرد؟ ترى ما رأي بروك وسندري في ذلك؟ من؟ أوه إنهما بمثابة عماي. نوعا ما. أنتم غريبو الأطوار عمالقة مدغارد. إنهما من الأقزام. ما زلت غريب الأطوار. توجد كوابيس هنا أيضا. تا تارا تا تارا تارا تارارارارارارارا. أتهوى تكسير الأشياء؟ شيء قام أبي. تعلمين؟ لا عليك. أوامي ده. أي دوم. يافا. يبدو جيدا. شكرا. مهلا. ماذا؟ يبدو أنك تسلك الطريق الصحيح. أوه نعم قطعا.
كسرناها. كيف حالك؟ أنا بخير. قابلت عملاقة حية أخرى، قد تكون واحدة معها قدري. ماذا؟ آسف، فقط متحمس للتحدث معك. حسناً. كل شيء بخير، صحيح؟ علاوي حبيبي أجل، النور، شكرا أنا على فقط السب. في غابة سحرية يجب ألا تكون موجودة. ملك أتحدث والله. إلى عملاقة أخرى وهي أجل. أمسكتك. شوف شكرا. أعتقد أنني ما زلت أتفهم الأمور هنا. شنو؟ تعرفها؟ مين تعرفها؟ I got it for. I got it. نفس الشيء. أين سنذهب؟ سجلت أمي رؤاها، نبؤتها. ظننتك تود رؤيتها. أين والديك؟ ليسوا بالجوار. هل هما... اسمع، أعلم أن لديك أسئلة بيت كثيرة، أودين. لكن ليس هذا السؤال. حسناً. أنا آسف. لوكي، يا تتولى الله. الأمر. أخبرني متى. جيبيه. اترك. المزيد. سوف أحميك. تقاتل ببراعة كالأبطال. شكرا. أنت أيضا. هل ساعدتني؟ أوه بالطبع. يلا مهلا. بابا، يلا اطفر. حسنا، دورك الآن. يلا حبيبي، روح الماما قول لها خل تسوي لي شاي. إذا لعبت كراش بانديكوت وجبت جود اندنج تجيب لي هدية. فور كلها امشي. كلها اوكي. كلها. سونيك نزلت. يا والله عظيم. اي اشتري لك اياه. بعد 10 بوسه. هاي شنو هاي 6 بوسه هاي مرتين. شكرا يلا. واو. يلا روح. تلك يلا باكر ميدالية اشتري لك إيدي. اياها. أسابقك؟ ماذا؟ هيا. حسنا. ما يصير يا الربع، ما يصير يطلع بالبيت.
ألف مرة قايلها لأمه ما يصير يطلع من البيت. هذا سبقتي هاي شنو بربان؟ حسناً، هزمتني. أعني كنت أعرف الطريقة بالفعل، يعتبر غشاً. وين اللاعبين؟ رأيت هذه من قبل. إذن تعرف كيف تهزمها. المكان ليس حيوياً عادة. أظنني محظوظ. لا، أنت لوكي فحسب. يا الله ما يدمن. سوف أنجح. لك بربوسة. اقتربنا من أضرحة أمي حيث سجلت رؤى. كانت طريقتها لضمان استمرار إرث شعبنا رغم محاولات الأسير منع ذلك. واو. سترى الكثير من المهارات اليوم. آمل ذلك. هنا. ثول. هذا سحر فانير؟ أين تعلموا ذلك برأيك؟ ها نحن. تعيشين هنا؟ من هنا. وما تطبخ لها ويا الذئابة. مهلا، أهذا ضريحي؟ أردت رؤيته مجددا. هذا حكي قوي بس. مستعد؟ نعم، مستعد. اوه هاي هو ابوه وامه، وهاي الصور نفسها لما يطلع ابوه ميت. رأيت هذا سابقا حيث نثرنا رماد أمي على الجدار. الصورة الأخيرة اللي ما شافها بس كريتوس شافها راح يشوفها. لكن كان هذا مطموسا. هاي آثار العملية. هؤلاء نحن، ما بالجراب. من هذا؟ هذا عبسكة الوسخ. مهلا. تور وابوه ميت. لا لا، غير صحيح. ذلك لن يحدث. أوه لا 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 لا، غير حقيقي. ولا ايرون وود ولا يوتنغارد ايضا. لا شيء حقيقي. لوكي، مهلا مهلا. اهدأ. واو واو، أنت بخير. أنت بخير. كل شيء بخير. لا بأس أبدا. هاي انظر إلي. مهلا مهلا. هاي هيا فلتهدأ. هيا اهدأ. لا بأس. تنفس. هيا هيا تنفس. تنفس. جيد. عظيم. أرأيت؟ لا بأس. بهدوء. عد لطبيعتك. لا بأس، أنت بخير. خطية. آسف،
لا أدري ما حدث. لا عليك أبدا، يحدث هذا للجميع. ذاك يحدث للجميع؟ ليس التحول، بل قصدت خوفك من مستقبلك. هذا لن يكون مستقبلي. تقول سأخدم أودن وأبي سيموت، هذا مستحيل. هكذا ستؤول الأمور في النهاية. الإسراع بتقبلها أفضل. تبا، بدا ذلك فظا. لوكي بربك غير التاريخ، اسمع، غير الخرافات والآثار البشرية هاي. فلتنسى أمر ذلك الآن. فلتنسى المستقبل وانسى لوكي. أنت من العمالقة، واضح أنك تكتسب قوى لا تستوعبها بعد. هيا لنتمشى. ساعدني في شيء وسأعلمك. تعلم، أمور عمالقة. هاي الكعبة يا مال كريتوس ينطق لا معود بالجزء الثالث ضرب روحه سيف مو سيف، فتح نفق العشاق بصدره بطنه وما مات. هسه يموت ماكو حكي عمي. ابطل امسح اللعبه، مراعدينها مراعدينها للعبه. او كريتوس بحاله. لا ابوك لا ابو عالمك بربوك. اذن البنات تخلي الولد يختلف على اهله. هكاكي يا ابي. باع الخبزي باع الفول. أحتاج مساعدتك. ما هذا؟ هيا اتبعني. أين سنذهب؟ سنجلب الطعام ونزرع البذور، ما أفعله يوميا. لكن أولا سأعرفك على أحدهم. لوكي، هذه يالا. أهلا يالا. هاي البقرة بالمستشفى شفتني. تسعدني مقابلتك. أوه واو، إنها فتاة كبيرة. ها؟ يا اخوان ب4 سنين سووا هاي اللعبة كلها، شنو هاي؟ ايش قالوا هم؟ قالوا بعد بيها جزء غير راجناروك، بس احنا طبقناها راجناروك، طبقنا جزئين بجزء واحد. فتاة مطيعة، غانغا. إذن أظن أنك سمعت بأمر بطل يوتنر؟ أجل، هل تود أن أدعوك بذلك؟ لا، لوكي جيد. طبعا يا بطل. ايه قمزي انس على زر. إذن قلت أين سنذهب؟ علينا جمع بعض الفاكهة، باتباع النهر سنجدها. تلك الزهور هناك. الهدوء. أنا حسنا. لا، هذا ما يسمونها لا تنمو إلا في يوتنهايم. بس هذا خروج عن اللعبة يا أخي، خروج عن اللعبة تقول كريتوس، يعني عبوها كريتوس. كانت تجد السلام هناك. هذا خروج عن اللعبة يا رب. أها، هناك، لنمسكها. لمن هذا؟ على الذئاب أن تأكل. لم أرى ثمارا كهذه من قبل. تسمى جرين بول. جعلتني أمي آكل واحدة كل يوم من أجل القوة. مذاقها مريع. لقد حققت نفعا. المعذرة؟ إنها معجبة بك. هل لا تمسك؟ علم. هذه الذئاب، هل تعتنين بها؟ أجل، إنهم أوفياء. أود لقاء المزيد. كم من الثمار تحتاجين؟ تود المغادرة؟ لا، أنا فقط علي إنقاذ حياة والدي الآن على ما يبدو. لوكي، لدينا وقت.
أرى فاكهة هناك. فلنكن بالأعلى أيضا. أوب. أكنت تتحدثين معي أم الياب؟ دعني أساعد. شكراً. عفواً. اسمها يارا؟ من بعدك. اسمع، أعلم أننا هنا لنستمتع ونمرح، لكن ربما يجب أن نتحدث عما رأيته على الجدارية. ما رأيته ما كان ليحدث أبداً. لن أنضم لأودن لو كان أبي هو الثمن. ما تعلمته من والدتي هو أن هذه الأشياء تتحقق بطريقة أو بأخرى. تعلمت من أبي أن أحفظ في قلبي، لكن لا أستطيع. ليس لي هذا. ما يصير ترى هذا اسلوب اللعب، هذا مضروب يعني مال يدخلها هسه تصيح. أنا لا أصل إليها. وصعدتنا هاي الصعدة هاي مضروبة، سالفة مضروبة. هفا يا باي ترى مضروبة والله. جيبها. أتعلمين، فكرت في الذهاب إلى أسغارد، لكن لم أفعل هذا. حقاً؟ لم يساعدني والدي في معرفة قدري، ولكن عندما كنت أنا وأودن وحدنا عرض علي أن يعلمني. لو كنت بمفردك مع أودن لكان سهلاً أن يقتلك. أعني ليس بهذه السهولة. قال له أنا علمك. لنتجه إلى الحافة. أوديك لاسغارد. حلو. تاكا أوباندون. تاكا أمبانجاو. ثمار أكثر لا نحتاجها، لكن سنجمعها. كيف نعرف نضجها؟ علمني والدي، إنها لعبة تخمين دقيقة. إذا لا يمكنك التأكد من كل شيء سيحدث. وثقة من الأمور الكبيرة. أو لن تعبر يالا من تحت الجذع. اي سيفيد. تحضرين تلك المكونات وتطعمين حيواناتك، أتكررين هذا؟ إن لم أفعل ستموت. هذا كثير على شخص بعمرك. عمرنا. صحيح. في آخر محادثاتي مع والدي قال إنه آسف لأنه لم يستطع حمايتي، لذا اضطررت أن أنضج بسرعة. لكن حصلت على اعتذار. الآباء أسلوبهم مميز. منظر خلاب. انتظر، يزداد تشويقا. امشي بربو. انت الخلابة. أتعلم، ربما يحتاجك أودن لشيء. أو ربما الأمر ليس كما يبدو. ربما أنا أخدع أودن. هل أنت بارع في الخداع؟ كذبت على والدي بضع مرات. سيد الخداع. الجرين بالب في الدلو. حسناً، إذا احتجت إلى إصلاح قوسي مثلاً، أيمكنني؟ بالطبع، هناك مؤن في صندوق الأدوات. بالمناسبة، تركت لك شيئاً في صندوق الأدوات. سأقابلك عند يالا للمغادرة. هل يمكن التسكع هنا؟ كيفما تشاء. رائع.
ايه توصيليني تيرا شنو؟ هي اوقف ايه توقف هسه مال انيميشن توقف. حلو هاي الحركة. هاي ما هذه القطعة؟ رسمتها مع جدتي. لم تكن بذات الجودة. الخطوط في هذه اللوحة حية. أوه واو، يا لها من مجاملة. تعجبني ألوانك في هذه اللوحة. أوه، كان الوصول للدرجة الكحلية في غاية الصعوبة. حسناً، لقد نجحت. إنها جميلة. شكراً. أوه، إنها المفضلة لدي. أنا فخورة بتلك اليد. حقاً، انظر إليها. لا، أجل إنها رائعة. يصعب رسم الأيدي. هذا حقيقي. أنا هاي مو شغل 4 سنين. هذه مغطاة. أجل، ليست جاهزة ليراها أي أحد عدا يالا. لن تكون بهذا السوء. ربما سأريك إياها في يوم ما، لكن ليس اليوم. فتحيها. لا 3 ألوان؟ أين البقية؟ هذا ما أحتاج. أخلطها لأعد البقية. هل هذه إحدى لوحاتك؟ إنها رائعة. ليست أفضل أعمالي، لدي ما هو أفضل. حسناً، تعجب ما التالي. والآن سأحصد جذور الفيست التي أخلطها معها، إلا لو ما زلت تود المغادرة. لا، يمكنني البقاء. أريد البقاء. طبعا إذا مديت قصدي أتعلمين مرتاح. أنا ألون أيضاً. طبعا حسناً، مرتاح بالقعدة. أرسم. ماذا ترسم؟ كل شيء. الوحوش، التحف، أي شيء يقابلني أنا ووالدي في رحلاتنا. هل والدك فنان أيضاً؟ إيه فنان. لا. والله عليك. جذور في هذا الطريق. مغني. تمهلي يا فتاة، أنت لها. هل لديك أي حيوانات تكون أسرع؟ لا أقصد الإهانة يا يالا. بالطبع، لا يمكنها حمل كلينا. هذا أسهل بكثير. فهمت. سأتولى هذا. يوجد آخر على الطريق. خذ ما تحتاجه فقط. لن تحتاج ذلك، الجذور هشة. هكذا، خذ القليل فقط، ثنيها سيفي. هكذا؟ بالضبط. قادمان، جذور أكثر من هنا. كانت قلتي لي خذ واحد. إنها لا تستلطفني، ها؟ تستلطفك. فقط الشخص الوحيد الذي أمضت وقتا معه غيري ليس لطيفا. راجر على الحافة. لوكي، أرني الذئب. رائع، ستنجح. سوف أنجح. لوت النغلة.
بس اخذوا هاي، بس اكلوا هاي. القليل من هذا ومن شد شد. أنت بخير؟ أشعر بغرابة حين أتحول، كأنني أفقد السيطرة. عليك السيطرة؟ وين الجذور؟ بنت الجذور. على الأقل هناك جذور هنا، خذها بينما نبحث عن مخرج بدون سكين. أوه أجل، ليست خسارة فادحة. لا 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 تقول يابا. طب القواد. شوف هاي الحركة ما تصير. التقط هذا. يابا. ولد! أربعوتا. حسناً، لن أقتلع الجذور لبعض الوقت. لم يكن أنت. فتحوا طريقاً لهمت لهم. لنلحق بيالا قبل أن يظهر المزيد منهم. خليها قدامك. اريد نغل. والله نغل، مو ولد صغير انت والله. أنت بخير. ماذا عنك يا لوكي؟ بما تشعر عندما تتحول؟ فقط بالغضب. جزء منك أطلق العنان للذئب. ربما تحتاج الجزء الذي سيرشده. كيف؟ قاتل بكل أنواع المشاعر في قلبك، ليس بالغضب فقط. إذا أطلق الغضب ذلك فقد يساعدك شعور آخر على البقاء كما أنت. حلو. العب بيها يا ابو سميرة. إلى أين يؤدي الجسر؟ مهلا. استمتعت بذلك صحيح؟ ربما. أنا ما حكيت شيء. أنا ما حكيت. الثور من يطيح. الورا يضرب على القدام. القاعد اللي وراي ما لي علاقة، ما حكيت شيء. قالها هو قالها بالقرآن، هو قالها بالقرآن. هي فرعت، والله فرعت. بالقرآن ما حكيت شيء. حتى لا تقولون تفكيري وسخ، لا والله. كيفت يا ابن. عدنا. أجل، لنترك هذه الجذور في الدلو على اليسار، وبعدها سأريك شيئا أخيرا. وريني إياه، بس دي وريني إياه. لا لهم وريني إياه. أنت بخير؟ أجل. هو حلم. خلينا نكمل حتى أقوم أسبح. علينا العودة نحو المياه من هنا. أتمانعين لو مكثنا لفترة أطول؟ طبعا. ربما ترغبين في إصلاح بعض الأشياء. طبعا. نعم. أتتحولين إلى حيوان؟ ليس بعد، لكن لك قد يكون هذا من الآلهة وليس العمالقة. أوه. شكرا على التفكير. عذرا. أمزح. وحق محمد ما عاد شيء. لايك ومشاركة وداعتكم ما عاد شيء والله. أوبس، ليس من هنا، لنعد. سوالف كيف تسبيك؟ طريق مسدود. العد منين اذا مو منو؟ ثولا. ايه ثولا. احب هذه التعويذة، تخفي المكان تماما. لهذا لم اشعر بعمالقة في زيارتي مع والدي. ثولا. واو، شيئا سقط من تلك المحارة أيضا، أتتفقده؟ طبعا. اللهم إذن ما الروح في سكينك؟ ماذا؟ هناك روح
هو ابوه بداخل لقام مال السجن. النسوان، شو تريد يطلع؟ ألم تعلم ذلك؟ هو ابوه 3 اجزاء ماك بنيه أتعلم؟ بالمدينه. من الأفضل أن تتركها إلى أن تفهم. اسمع اسمعوا، ما هو تزوج بعدين ما قتل مرته وبنته، حلو؟ كريتوس بعدين ماك وحده ما استقعدها، 3 اجزاء يستقعد ويرجع لي ورا. زين الجزء الاول اشتغلهن على السفينه، الثاني والثالث تندلون وين؟ حلو بالقصر. الحضاره مالتهم شقق عرضها، هتكها كريتوس، هتكها ما خلى شيء، مشهور بهاي السالفه، مشهور لعبه بلاس 18. الجزء الرابع تزوج بعد فيه، استقعدها قالت له اقعد لك، اقعد خلص ما تظل حزين. من يطلع هالقواد؟ علي من يطلع؟ يلا انتوا فهموني، علي من يطلع غير على ابوه؟ من هسه يريد الارجاء واسرق ارواح الناس. عادة تستغرق يالا وقتا للتجول. اكشي بالقاه. ماذا تفعلين؟ يصفي ذهني، أكتشف عدد الارتدادات التي سأحققها. أتحاول؟ يبدو سهلا كفاية. والله عندي لعبه العبها وياك. لا يا غبي. ريد اشطك. تحتاج مساعدة؟ لا أنا سأتصرف. ماذا عن واحدة؟ أوه تضحكين علي الآن. لا أضحك عليك، أنا لا تفعلين؟ أضحك على الموقف. حسنا قد أحتاج بعض معروف المساعدة. 4 اجعل 5 الرمية احنا مسطحة. 1 2. مسألة توقيت. متى تطلق الصخرة؟ حسنا راقبيها. لم أستعد بعد. على استعداد. ارفعوها. استحضر الذئب، لكن تحت سيطرتك. هو واحد ما يستاهل. جره. يابا سوف أحميك. سوف أنجح. يابا تبقى واحد. ابتعدوا. شف. تلك لا تحتسب. رميتي الأخيرة. أوه تحتسب. خرجت رجل من الماء. أعذار واهية، يمكننا إعادة المحاولة. سنعبر أسفل الممر عندما حبيبتي خلصي هسه انا قاعد العب وياك لعبه شو اسمه ام الحصوه. هاي كبر صار يضرب الكلاب. أحسنت. يلا
انت وعدتيني تشوفين اياه. انت وعدتيني اشوفه. لدي شيء لك. هدية أعتقد. هل يجب أن أخاف؟ لا. أنا ليس لدي شيء لك. لك صندوق هنا. أيمكنني سؤالك عن أمر ما؟ بالطبع. هل نحن آخر العمالقة الباقين؟ نوعا ما. إن الأمر معقد. أريد أن أعرف. من الأسف هي هم عملاقة. عشان مو منه. فيلم هاي مو لعبة، فيلم. بالقرآن فيلم. حسنا، ماذا عن نبوءتي إذن؟ لو كانت حقيقية ما الذي علي فعله؟ لا يهم. لا مجال لتغيير مصيرك. جرب ما تريد لتفادي الأمر، لكن سيحدث في النهاية. أتقولين إنه لا أحد غير قدره إطلاقا؟ أعني قد تتغير بعض التفاصيل، لكن تظل نقطة النهاية كما هي. امشي في مسارك بدلا من مقاومته. حلو، ده تراوج له ابوك يموت. وتريد تقتل ابوه ما تعرف شلون. دبيج والله، دبيج والله. ما هذا؟ وسيلة التنقل. علينا ترك يلا لبعض الوقت. يلا هنا على ابو امك. يلا نتجه لأعلى. فارا. تلك الهدية لا تبدو شيئا أنت متحمسة له. يعني أن النهاية تقترب. ما معنى هذا؟ سوف تفهم فور وصولنا هناك. والله ما مرتاح إلى هاي البنية قسما بالله. طب هذا السهم خرج. وين سلاحي وينه؟ وين سلاحي يا عمي؟ شو هي هاي؟ وهذاك يصيح خليل. الآن حان الوقت لأنفذ دوري في النبوءة. اتبعني. خبرة 2000 حلو. يافا. الصفن. التقط هذا. شلون كان؟ دور أترا. والله ما ردتهم مرج وحق محمد. ساعدني في هذا ولك بس خليل. سانتا مونيكا تردون تقلبون اللعبة لاست اوف اس. سوف أحميك. والله هاي جلابة مال لاست اوف اس. ابتعدوا. يابا دخلت اول. سوف أنجح.
من هنا نقترب من وادي الشهداء. ماذا حدث لهم؟ سئموا العيش في خوف من أسغارد، لذا اختبأوا تاركين جثة لإرباك أودن إذا ما وجد طريقا ليوتنهايم. أين اختبأوا؟ سترى. وادي الشهداء شنو؟ بس يجيك واحد بالتعليقات شنو الترجمة؟ خير ديك الخيرة شنو الدبلجة؟ ديك الخيرة ابن الفريخة بالانجليزي. لك ميرشنت ما تعرف تقرا. سأتصرف. لوحة فنية هاي مو لعبة. بالقرآن لوحة فنية. يموتون على الانجليش. ناوشونا يا ربع مشاركات. أوه باللورات. مهلا، أرأيتها من قبل؟ ليست هذه، لكن وجدت منها في ميدغارد. أين؟ في جداريات والدتك. لكن تلك هم هالراسم البوابات بالجزء الرابع. ما هي؟ شنو هي هاي اللي ذا الأم نبيها بأول اللعبة. تعابوا ثياتسي. رودر. هي بحذر. بارا. عمالقة. أهي ملك العمالقة؟ بل العمالقة بذاتهم. هم هذول العمالقة محطوطين بالدوائر. كان الخيار البقاء بيوتنهايم وانتظار تمكن أودن من الدخول لقتلهم أو الاختباء. قام والدي ببث أرواحهم داخل البلورات، وقبل موته قام بإعطائها لي بداخل هذه ينعمون بالسلام. يعني امك هنا. افهم. والآن هم مسؤوليتك. هذا راح يضرب الصول على أودن. متأكدة؟ حسناً. راح يلعب بيهم طنة بشايل. هذا ما رأته أمي. ستعرف ما ستفعله عندما يحين الوقت. ومتى يحين؟ لا أعلم. فلنعد. لا راح نرجع يعني من المزرعة رحم أمي. هذه مسؤولية كبيرة جدا. فعلا، وهي لك. هاي، أنت بخير؟ أجل، لقد انتهى دوري فقط أظن. بعد أن أعطيتك هذه دوري في كل هو كان بالحلم. انتهى. يمكنك مصاحبتي لنقاتل أودن معا. إذا كان علي القتال إلى جانبك لما اختفيت من جداريتك بمنتصف الطريق. أنا أتفهم. يعني راح نخلص منك بعد ما نشوفك. يجب ألا نفرق المجموعة، أليس كذلك؟ لنتحرك. ها، أعلى قمة في العوالم. المرة الوحيدة التي كنت فيها في يوتنهايم كنت هناك مع أبي. تعرف أصابع العملاق؟ نثرت رماد والدتي هناك كأنه منذ زمن. يا إخوان مهلا،
لا يجب أن تنتهي قصتك بسبب جدارية غبية. أعلم. اللقطة يا رب. لدي خطط. ما في الأمر أنه انتهى الأمر فيما يتعلق يعني الصورة ايش قد حلوة من تحطها هيجي حلوة، من تحط وجهه صديقة تخلي وجهه بالسالفة تخرب الجدارية كلها، الصورة تخرب. أشعرت بذلك؟ ما شعورك؟ ساعدني في هذا، فلنعد ليالا. ثمة شيء غريب. شلون اصعد هي؟ اكو شي، اكو بوس. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch, I'm a boss. يالا أنجربودا أتساعدين؟ هيا بخير. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a boss. دور أترس. My God! والله كله هيد شوت. My God! بس خلها تحول ذيبة علمك الذيابة شو تسوي. ولك النام ما خلق لعيون الذيابة. ابلع ابلع ابلع. واو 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 واو. أنجربودا أين ذهبت؟ واو. مرحبا. بالأعلى. يالا بخير؟ أجل كانت بخير. آسفة بشأن ذلك. إذا تلك البلورات هي كل ما تبقى من العمالقة؟ ليس جميعها، بعضها مفقود. لكن أين يمكن أن تكون؟ ليست بالعوالم التسعة على حد علم الجميع. اكفو اياك درب من هنا. احنا جينا من هنا. يولا يا ري هين الدرج. فارا، يوجد مجرى بعد الصخور. هذا هدفنا. علينا. أتفكر في شيء؟ لم يصدق أحد أن هذا المكان حقيقي. سيندهشون للغاية. لوكي، لا يمكنك إخبار أحد عن ايرنوود ولا حتى والدك. ما يحافظ على المكان هو أن أودن لا يبحث عنه. حراس يمكنهم إبعاد الحيوانات، ولكن إن جاءت أسغارد بحثا. فهمت. آسف، لن أخبر أحدا. أبد. أنت مثل خليل السرعة عندك ماكو. يلا سوي لنا هولا بولو هولا. راح تجين لو نضل نلعب هنا. يلا ثولة والله تكبر ثولة. أتنو، لدينا رفقة. واو، أهلا. وداعا. إليك واحدة أخرى. إذا هل إيربا قائد القطيع؟ لا، نوتيا القائدة. إنها إحدى الكبار. احترس من المجرى القادم، به عدة مخلوقات. كنت أجمع مستلزمات الرسم منه. حقا يجب مطاردتهم. مستلزمات الرسم مهمة. لو هذا ما تريدينه. أكيد. لما لا؟ لينا. اخذ على السعاليك في المجرى. اوقفي يا صعلوكي.
يعني نقضي عليهم بعدين نجي من هنا. اوكي فهمت. رائع. هاي انظري، أنا أقتلت زهرة؟ أوه إنها هدية. شكرا، لكن احتفظ بها. على أي حال لا يا بنت نبحث عن الثقيل. أعشاش الصعاليك. ستوفر الإمدادات التي أحتاجها. انتبه. الظلام حالك هنا. سأصلح هذا. عاش. صعاليك عش منها. إنهم في كل مكان. سوف أنجح. إن أضأنا مشاعل أكثر سنراهم ونقضي عليهم وآخذ ما أحتاجه. هيا بنا. تقدم وأنا سأضيف المشاعل. اخوي لي بربود. يا حيوان. حسنا. يا شوف لك تبسز. يصعب ألا نضيع هنا، صحيح؟ نحن بخير. نتولى أمرا. انتبه، قد يكون هناك قادر. قلت شيئا؟ سيفيد. ها نحن. أخبرني إذا رأيت مشاعل أخرى. سأضيئها لنتقدم. المكان هنا أروع بكثير. عليك زيارة ميدغارد. واحد آخر. كيف حالك؟ سوف أنجح. هذا المكان لم يكن بهذه العدائية. يوجد هنا مشعل. على بعبود. حسنا. سوش. ترس. الأعشاش ليست هنا فقط. يمكن أن تكون بالأعلى. علم. ترى توهنا احنا. وين يا الكعبة؟ توهنا. شكو انا هذا المبابس ما يخليني افتح صندوق. وين العربيط؟ عربيط. عربي القواد ما اريده. يابا. لنجد البقية. لدي فكرة. ماذا لو جئت معي؟ أي ميدغارد، العوالم الأخرى، أي مكان. لا أظنها فكرة سديدة. حيواناتي تحتاجني، لكن حيوانات. هو حلو بشخصيته. سريع.
آخر. الله يشرب. أحسنت. سوف أنجح. لم يتبقى الكثير. اوكي ها خلصناها كلها. هل نرجع من هنا؟ هذا الطريق ما طبعنا. كنت عرض المخطوطات لفافة قصة جديدة. خلصناها كلها. احتاج عش برأسية بعد واحد. عمي هاي مو قاعدة فوق. هاي لعبة مال برأسية. عمي هذا حكي ما يسولف هذا. جماعة المراجعات 41 موقع طاح 10 من 10. على شنو؟ ما تستاهل 10 من 10 يا رب. ما تستاهل. هي راح تاخذ لعبة السنة لو هي لو الدرين. بس هي قريبة على هذا الشيء. بس ما تستاهل يا الربع. قلبوا الدنيا. يعني انا ما شفت شيء من اللعبة. بس هذا فيلر. هذا كله فيلر. هذا ما له داعي. هذا ما له داعي. هذا كله ما له داعي. اني العب جاد اوف وور. لو جاي ادور على برأسية. ترى هاي مو لعبة. كافي. هنا انا ابن البرياصي. أساندك. أفضل بكثير. أتولى هذا. حسنا. ترى ماكو برأس مفخخ. هاي ما صايرة. أساندك. أفضل بكثير. لين نشرد. التقط هذا. القليل من هذا ومن ذاك. أظنهم كلهم. شكرا. أي تحسن؟ قليلا لنعد أدراجنا. خرم ديس. ديس الأخضر. دي خرم. اشتغل عدك. هذا شي يجيب هذا شي يجيب أمه هذا شي يجيب أمه.
انا اقول لك منين تجيبه. اذا مو حضن مردوده. والله يا الربع، والله يا سامي. سأحميك. يابا كارس قوات. ما هو لونك المفضل؟ أيفترض اختيار لون؟ إلا لو لديك أكثر من لون. لا لا، سأتولى ذلك. الأزرق. مهلا، ربما الأخضر. وردي. الأصفر جيد أيضا. لكن كيف نسيت الأحمر؟ انت تحبين اللون البني، القهوائي، الاسمر على اسود. جن جنون إحداها فنحن دمرنا عشها. وجب علينا. هذا لا يهمها. مهلا. سوف أحميك. أنت بخير؟ أجل، وأنت؟ مستعدة للمغادرة. وين الحبل؟ لنعد للديار. تعلمين، ظننت أن معرفة قدري ستغير شيئا، لكنني ما زلت كما أنا. أكان الوضع مماثلا معك؟ ستظل دائما أنت يا لوكي. إنها مسألة تقبل الوضع. ترى ما كنت حلم هالطولة يا الربع. ظننت ذلك. نعود أدراجنا؟ لا، اتجه حول المجرى، هذا أسرع. أردت أن أسألك، والدتك كانت ترى رؤى، هل يستطيع جميع العمالقة معرفة المستقبل؟ بعضهم في الأحلام. مهلا، أجل، حلمت بثور منذ فترة. ثور؟ تحقق الحلم أيضا، حضر إلى منزلي. حضر فعلا؟ يبدو وكأنه كابوس. أجل، نوعا ما. قمت تحلم بالعكس؟ ترت بي؟ هسه قمت تحس هاي الحقيقة وذاك حلم، مو يا قوات على مود بنيه. والله لا اللي اسمك كريتوس، بس المشكلة نايم هي المشكلة. ما هذا؟ حشرة مضيئة؟ هل هي خطيرة؟ يا اخوان هي لعبة لا ناشونال جيوغرافيك، رحمومنا حيوانات حشرات. توقيت مثالي. لماذا؟ أوه واو. أعلم أن الأمور كانت غريبة بكل الطرق، لكن يسعدني أنك أتيت. أنا أيضا. إنها حشرات تطير في السماء. يا إلهي ما هذا؟ العصافير الاستبرقية.
خلصي لا اضربك حلي. خلصي. بما أنني الآن أعلم كيف أعود إلى هنا، سأعود حين أشاء، صحيح؟ متى؟ لا أعلم، بعدما تهدأ الأمور. أي محمد بعد القفاجي راجناروك؟ رب المليح. أجل. بالطبع لن أكون ماجد مشغولة. يا مو قاعدة فور. هيا فتاة، أنت لها. هذا كله مو قاعدة اختصر. فور. كلها اللي تحكي اللعبة تاخذ 10 من 10 تتاكلون. هاي مو قاعدة فور يا الربع. هاي مو قاعدة فور. حشرات، بقرات، بعابيص، فراشات، مخانيث، بنات صغار. وينك صغار بقاعدة فور؟ وين؟ منين جبتوها ولمبختوها وجبتوا لي العالم هذا منين؟ ترس رعصية جهاء. فتاة مطيعة يمكنك فعلها يا يالا، أؤمن بقدراتك. لندع يالا تستريح. كريتوس إذا ما يشق الخمسة والستة. قصدت ما قلته. 5 والسبعة. تعلمين الرسومات. يعني وينك كريتوس؟ وقاعد فور يلم جذور، يلم فواكه، وقاعد فور. رائعة. أتحاول إبهاجي؟ كافي طلعونا من ربع الشابتر. اسألني بعد. يا له من توقيت. كان من البداية أول ما طبل المرحلة هاي اتعرف عليها بالبداية، طلت له ما شهداء وفضت راحت وجاء هذا الحدث وتشلب ويا له من توقيت. ما هذا اصمت. لا جدوى من النحيب. الآن ناصر انا فاهمك يا ناصر بس ما يصير. من ذلك؟ يا اخويا والله ما يصير، والله ما يصير. رجال مشورب وقاعدين احنا بالبث نلعب بواحد زعطوط. خرب مبدأكم، خرب لاست اوف اس بعدين يطلع لوكي فرخ وياكل وهاي السوالف مالتهم. هذول ينترس بين هذا. يلا حلي يا حمار وحشي. ماكو حمار وحشي هيك. هذا ثور وحشي. أشعر بشيء. جاموسة وحشية هاي من شيء مخططة. أزهقت جرايلا روحه. أين تعيش؟ ماذا ستفعل؟ دفنت ما يكفي من الذئاب. اتبعني. زعطوطو يردون يسوي لي يا بطل. دي كافي لزعتوني والله. خراب القوات. احذر، المخلوقات سريعة. سأتصرف. دوراسا. سأحميك. يابا. يافا.
يافا! إذا صادفنا جريلا لا تفعل شيئا متطرفا. لماذا؟ إنها جدتي. ماذا؟ لم تكن هكذا دائما. عندما علمت أن أبي لن يفعل أي شيء لتجنب قدره تغيرت. فهمت. يافا! علينا إيجاد طريقة للعبور. أترى شيئا على الجانب الآخر؟ أبحث. ترى خلصنا ولقينا الطريق. بابا رجعني الصلب القصة. ترجعني لكريتوس. أنا شو اسوي بهذا الفريخ؟ رائع، فلنواصل. مستدعر! سأحميك. سوف أحميك. صارت تسوي يا بابوس. على استعداد. يافا! يافا! سأحميك. هل عاش الكثير من العمالقة هنا على مر الزمن؟ أود أن تعرف عن أمك. عاشت حياة كاملة قبل ولادتي، لكنني لا أعلم عنها أي شيء. آسفة، لا أعرف شيئا عنها. تركت والدتك مسار العمالقة. وانت تعرفين أمها شو اسمها حتى تسألين ما تعرفين؟ لاتا، هيا. هذا مسكن جرايلا، لا أضواء. أظنها تتفقد أفخاخها، لكن ربما بالداخل حيوانات أخرى. علينا الإسراع. يوجد طريق آخر بالأعلى، فلنعرف كيف نصل إليه. ربما يوجد مسلك من الجنب الآخر. لن أستطيع العبور. نسيه مال الغيز. يصعدي كلبي بيه كلبي بيه. أترى طريقة أخرى لأصعد؟ لا والله ما أشوف. والله من الغضب اللي بداخلي ما أشوف شيء. يافا! مهلا، سأصنع طريقا لك. إذا جرايلا فيما تحتاج أرواح الحيوانات بأي حال؟ يمكنها عيش لحظات من حياتها والشعور بالحرية أخيرا، واستشعار الريح تسري في فرائها، ولا يثير قلقها سوى ما تصطاد وأين تنام، لكن ذلك ليس حقيقيا. أوه. جرايلا في الخارج. واو، أغراضها كبيرة للغاية. أين الذئب؟ عملاقة هي. هناك باب للقبو، ربما تحتفظ فيه بالحيوانات. قفلش البيت.
ما الذي تفعله؟ المعذرة. أفلشل البيت، أفلشل. أهجم البيت ببيتك. تلك لا تبدو كشموع عادية. لأنها ليست كذلك. المفتاح في القفل بالفعل، علينا إدارته. لوكي، اسمعي، نعلم مستقبلك ولا يشمل قتلنا على يد جدتك. الأمور لا تجري هكذا. اقتربت. نجحت. يا كفو. فزعتوني. حمضني. يافا. أظنني أسمع أنفاسا من آخر القبر. أنا أيضا، لكني لا أسمع أصواتها. مو حلم ضيم. شكرا، ثانك يو. هذا شنو هو؟ راتاتوي. هذا فرنش. فرنش. فلنجد طريقا للعودة. هذا مو فارة يسويها؟ يا فرنسي. راتاتوي. اوكي ثانك يو. ايش قالت هاي؟ نريد طريقا للعودة شنو؟ ألم نرى تلك البراميل قبلا؟ هكذا. حلبة وأم الحلم. الحركات. باوي اصدمني. الحركات. الحركات يا ابا. يا ابا فات مضيق. فات مضيق بالاكل يا ابا. ولد الريستورانت. ما اقدر اكله مالح كلش. قال لي لا تاكل شيء مالح لان ضارب كورتيزون. خرب لشيتكم اي والله. يسوي لي ضغط. لا أشعر بأي شيء. تماما مثل الأخرى. سلبتها الروح. لا يوجد ما نفعله. لا راح تطلع العمل. أمسكي هذا. ماذا ستفعل؟ كان لديك عملاق لا تحبينه، صحيح؟ ماذا؟ لا يهم. هذه هي. لا، لا يمكنك. والدتك جعلتها مسؤوليتي. أجل بالنهاية أخذتها مني للتو. أعرف، لكن لن تختبئ للأبد، صحيح؟ ولن نتركها هنا لتموت. أمتأكد؟ لا.
يشممها. لا أدري كيف أتمم هذا الجزء. حسناً، معاً إذن. ها هي بعد ليد علي خلصت السالفة. زوجتك نفسي. فيكيا. هسه بلش الحماس هسه. راح تحكين عربي؟ لا ما تحكين عربي اكفر بيك. مهلا. هذا فقط؟ أين تذهب؟ أنجح ذلك؟ أنا لا أعرف. خذ. استسلمت بالفعل؟ إنها مسؤوليتك. لم أستسلم. لم أفعل. أنا فقط أظن أنها أفضل معك. هسه بلش الحماس. لوكي، هسه بلش. أنت متأكد؟ نادني أتريوس. حسناً. طلع لنا ببيتك ردكت لها. لنعد ونصعد الدرجة ثانية. أنا آسف، أنا فقط. علينا الخروج من حيث دخلنا حتى لا تعرف أننا جئنا. فلنرجع الكأس في أقرب فرصة. البودين أم الحلم. علينا إغلاق الباب. أتصرف. عركة راح يصير. راس البصل ايش كبره؟ هاي ساعدني، إنه أثقل مما يبدو. أنا عدلة؟ اختبئ. كفى نوى. أنت هذا مين سراكه؟ مالح. لن تتذكر حتى بعد لحظة. لا، لكنها ستقتلها. لا، لأننا سنوقفها. تجنبت هذا لفترة، ليست بخير. أتعلم؟ عليك أن تشكرني. ما فائدة الروح لأي أحد؟ مجرد وعاء للألم. أكاد أن أحسدك. حسناً، القدر بدونه لا فائدة للأرواح. سأشتتها. أطلق الذئب ثم سنكسر القدر. متأكدة؟ ربنا تكده. لكن لن نختبئ للأبد. هسه علقت اللعبة. شدتي! قلت لك ألا تعودي هنا. صحيح، انظري إلي. نسيت الكثير من الأشياء وترفضين أن تكوني أحدها. لا يجب أن تسير الأمور هكذا. لو راغناروك قادمة ألا نواجهها معا؟ ماذا فعل المصير لأي أحد؟ أكان مصير أمك أن تموت في شبابها؟ أكان مصير والدك أن يتزوج تلك الحمقاء؟ لن أتخلى عنه. أحضرت صديقا. لوكي! لوكي! دعيه وتعال!
والله جون سينا اندرتيكر. اخرجي من بيتي. جاي من هنا اتبعني. واو واو من وين؟ من هنا. هذا صحيح. اركضي. من هنا. هناك طريق لمطبخها. أين أنت؟ هل تودين العودة؟ قلت إن علينا ذلك. أنا أسمعك. هناك. يجب تدمير القدر. أتتأرجح للعبور؟ ايه بس واخذي. أين ذهبت؟ أتختبئين؟ كان عليك البقاء مختبئة مع لوحاتك يا فتاة. ابتعد يا بربود. بطل أم الاسطورة. هناك في منزل أم الاسطورة. أتحظى ببعض المتعة قبل أن يموت والده؟ لا تتحدثي عن والدي. فوز ابن أخوي. ستنفعك عامل في اسطبل أودي. اصمتي. سيكون لك أبا صالحا لدرجة راسي. أنك ستنسى أباك السابق. اصمتي. سبرينغاندي كلانجور. لما لا تتركيني وشأني؟ هذه فرصتك. اتجه للقدر. لماذا أتيت إلى هنا؟ وش الطين اياه؟ بدي يجي الجدار. كلانجور. أم الاسطورة. ماما سو كيوت. كلانجور. سبرينغاندي كلانجور. كريستيانو بوسو. رجحا أندي. كريستيانو بوسو. عملاقان بائسان كلاكما. توجد شمعة هناك. ربما تصعق إذا ضربتها. بابا ليه؟ لوكي لا. قربت لتخزيني أيتها الفتاة. لا تعني ذلك. فرقها من شمعة. لن تدمراه. ستينفون لن تمس قدري. إذا ضربت تلك الشموع في الوقت الصحيح قد تصعق. خلنا نعرف نصعد باربوك. اقلب. رجحا أندي. يجب القفز عن الأرض. عملاقان بائسان كلاكما. توجد شمعة هناك. ربما تصعق عليك إذا احنا ضربتها. مقومان. قربت لتخزيني أيتها الفتاة. لا تعني ذلك. كلانجور. لن تدمراه. انا بالقوة ضمتني. ابتعد عني. كلانجور. أندي.
القدر والبيداء لم تعرفني. تصممين على إيذائي بهذا الشكل يا فتاة. لم أؤذك أبدا. توقفي عن سرقة الأرواح. مجرد حيوانات. يا مربوط. هذا كل ما لدي. دبلعي هاي. سيبدد ذلك إذا ضربت تلك الشموع في الوقت الصحيح قد تصل. فيما أتيتكما من قبل. أنجلبودة احترسي، انزلي عن المنضدة. اضرب القدر الآن. يلا جدريتج. جدريتج. لا توقف. طباطا خيار. جيبيه. خويا توقف. لا إنه لا. ما الذي فعلتِ؟ لقد أنقذتك. ليتني ألقيتك للذئاب بعد أن سحبتك من بطن أمك. ارحلي فقط. ارحلي. لا. هيا بنا. تظنين أنك فعلت ما يذكر هنا يا حفيدتي؟ مو حلم. أنت مجرد مو حلم. ولن يتذكرك. حلبان الحلم حلبان. سوف تكونين فصلا منسيا في قصته. سوف يكون مشغولا بالحزن على أبيه. إن رأيتك ستتمنين الموت كوالديك. متأكدة من تركها هنا؟ ماذا لو خرجت تبحث عن... كانت تترك لي الطعام. ماذا؟ كانت تقول لا تهتم بي، لكن أحيانا أستيقظ وأجد رغيف خبز بجانب النار لا مخبوزا. الألعاب كلها طبقي على صفحة دخل ربك. ماكو أطول حلم بالألعاب بتاريخ الألعاب كلها بطريقتها كما اعتادت. لكم لو سايلنت هيل كان ختمت خرب القواد. وجدر ليست وين؟ متوحشة، أتفهم. إلك هيبة يا جدر اللي فوق، إلك هيبة يا فرخ النبات. أوه يا نتمشى؟ من هنا القدر يعني الجدر خرب القواد عليه تروفي الجدر. ماكو بلاي ستيشن راح امي. تروفي على الجدر. شنو الكيس؟ الكيس هسه شلته. شنو كسرت الجدر؟ تخربكم ورحموا امي. سنعود حين نصل للجانب. اما افتونا بالحلمات. اذا راح نرجع للبيت. افضل محاولتين من 3. يابا امتى تقعد من النوم؟ سابقيني هيا.
أرى ما تفعله. تعلمين أنك تريدين إعادة وأنا السباق. أقدر صار عندك جهال ترى، المرة صار عندك الماضية جهال أنا بالحلم. تغلبت ارحم امي. عليك. متأكد أنه كان تعادلا. لم يكن كذلك. كلها هرمونات، هاي هرمونات. أثبتي خطأي. 1 2 3. حسنا. قادمة أم ماذا؟ هيا هيا هيا. ثعلبك؟ أو لن تفعلي. خل اركب اوركوي. انتبه للمنعطف. هي ناشونال جيوغرافيك، مو لعبة. ليس لدي فكرة فيما تقوله. هذا الحقل دائما رائحته زكية. أنفك أفضل كثيرا من Horizon هذا. Zero لا Dawn. تشتت انتباهك. إيسا أسرع، نلنا منه الآن. لست بعيدة عن الذئب كثيرا. أستدعني أهزمك ثانية؟ لا لن تفعل. إننا نصل. لقد أجهدتني حقا. أجهدتك؟ تعبتني. أنت ركبتي ثعلبا سحريا طوال الطريق. لوكي أتريس، شكرا لك. فدوى آسف القلبك، لقسوتي فدوى عليك. القلبك، بس قاعدين من النوم. وأنا اروح فدوى الديسج، بس قاعدين من النوم. حسنا، أظنك مستعدا للعودة. سنتقابل عند الضريح. باي. علي باي. المغادرة؟ ليس إذا. باي باي باي. علي المغادرة. رب الغادرة. نبوءتك واضحة عن متى عليك الرحيل. يلا يلا يم صورة ابوي. نبوءتي. ما زلت لا تصدق، صحيح؟ لا أقدر. تظنين أني غبي؟ أظنك تهتم بوالدك لدرجة أنك لا تتخيل وجوده بعالم سيؤذيه. تعال، سأريك شيئا. فراش وتوريه شيء بعد بكيفكم. ما ادري. هم قلوا لي. هم قلوا لي. هم قلوا لي. شو توري؟ ماكو هيك، ماكو. شو تقولون ابو خليل يلمح؟ ابو خليل ابو شو اسمه؟ شو يسموه؟ ابو شنو؟ مو تلميحات، شو اسمها؟ شو يسموها انتو؟ شو يسموها؟ لا نيتك مو زينه ادري. ايحاءات ايحاءات. لا طلعتني 10-0. هاي ماكو ايحاءات اليوم. ماكو. يابا الجهال خربوا، ويابا خربت الجهال. يلا والحلم يكمل. يلا السر. لاوفي لأمي؟ ليتها لم تكن فارغة، لكن أعلم شعور فقداني
أحد الوالدين في الحضن أو كليهما. ماكو شيء والله. ربما رحلت والدتك الكاتب لكن أكبر نغل، والدك الكاتب والمخرج أكبر لديكما نغل، وقت. أكبر نغل. للوداع. ضربت لي على الوتر اللي تابع. اي مددي. أفهم كلامك مددي بعد. وأقدره. أنا تعبان يا وردنا. ما أطلع من هذا العالم اليوم أنا باقي هنا. لكن إذا ما يصير عندي عشيرة هنا درزين لا أعرف. يلا درجي على التهمينة. مد رجلي ظهرك. مد يدي. لسنا مجرد قصص بنهايات مكتوبة. مد يدي يلا. ما مصيرك الآن؟ لا أعلم. كما قلت، فور مغادرتك سوف ينتهي دوري. لا يعني يضربها حلق هسه أكفر باللعبة. لا ماكو شيء. لا أكبر نغلاني إذا ضربها حلق هسه. يمكنك البقاء. طبعا يمكنني البقاء طبعا. فلنتكاثر. بعدين حجم دورك أنت تحددينه. ماذا ستفعل؟ لا أعرف. لن أقف وأدع أبي يموت. ايه حزين حضنيه. امه وابوه، امه بيده وابوه يموت فمين. حضن. علي العودة. حسنا. نقط. النجوم مختلفة. لا، أنت المختلف. طبعا قامت تدق ناعم هسه. قامت تقرا لي بعد نغله. سأراك ثانية. ليش شنو تدرى؟ أكيد. الله يا ابرياء خرب عرضك المخرج الآن. والكاتب. ايش قد نغوله؟ أغمض عينيك. ايه وأمسكها جيدا. بس راسه. لا تريد فقدانها. الديار. فكر بها وكررها. الديار. رجع. الديار. ما تعشينا اليوم. هكذا؟ لا تقول لي رجع البيت اهله وراح يشوف امه. هسه تبلش القصص دي. اذا هنا بلشت بس مالت مضرط قبل ساعة. هذا قبل ساعتين. صار لنا ساعتين ونص مضرط. اوه لا. قام يسافر. الديار الأخرى. نعل ابو امك تبت. بس ها؟ لا بعدني ما خلصت به.
ايه حبيته كلش طيب. ثانك يو. ايه بس مالح ما اقدر. طيب ثانك يو. يافا علي العودة لسندري ومعرفة كيف سأنقذ أبي، وعلي إبقاء أيرون وود وأنجر بودا سرا. أدري خلي أسلم على ديابتي فيما ورطت نفسي. هلا غوالي. يلا خلينا نرجع للبيت. كنت تفكر؟ أنا أردت زيارة فينر. يومين؟ أنا لا تكذب مجددا. لما جئت هنا وحدك؟ أتريد أن تهلك؟ ليس أكثر منك. لما إذن؟ لما؟ ما الذي تخفيه عني؟ حاولت سير هذا الدرب بصحبتك، نتبع كل هوى لا لديك، تؤمن بأي منها، ومع ذلك أتبعك لأن كل ما يهم هو أنك بأمان. هذا ليس كل ما يهم. من يحافظ على أمنك؟ لا أحتاج منك أن تحميني. متأكد من ذلك؟ ماذا تعرف؟ لا يسعني الحديث، لكن أريدك أن تثق بي. كتمت أسرارا وأثق بك. الأمر مختلف. ولما؟ أخفيت أمورا، وأمي أيضا كان لديكما أسباب مثلي. لما لا يمكنك؟ ريتوس خرب عرضك. هلا بالربع، هلا بالطيبين، هلا بالغوالي، هلا بالعيال. شاكله حرقه. اصرف لي شويه غضب. اكسرها الرجل اشبع. لا نعرف إذا كانت ليس فالكري. كيف تعرف؟ متجسدة لكن مختلفة. يبدو أن هذا اللعين نجح أخيرا. لا نريد قتالك. علينا هذا. شيل أبلاغه. الله سهمين يا الكعبة. طقين. صحيح؟ أبي أنت بخير؟ ركز على العدو لا علي. عالم. سم لا تلمساه. كان ذلك وشيكا. ولا تقولين شيئا.
سنحررك. أعتقدها حرة بما يكفي. ربي نور أشرف. ماذا فعلنا لك؟ قلبي! فريا المربوط! كل معاناة، كل انتهاك قد تتخيله. لا! اول دوم. لا بابا لا وخر. هذا ليس ما تريد. هدئ عقلك، تحكم به. هدئ من روعك يا ابو لي. كانت صديقتنا. عمي هاي مو قاعدة فوق. اقلكم هاي منين طلعتها؟ لا انا طلعتها والله من انا مو مكان ثاني. عمي مو قاعدة فوق والله ضيع. شنو صديقتنا ولك كريتوس عندك صاحب صديق قوان. نيل لك ها حبيتها اني اريد ضربة ضامعين ندري والله كلنا ندري. ربما في هذه اللحظة أنت أكثر فائدة لي وأنت حي. تتلحسي أترياس، فلتعد. أعود؟ حقا؟ ستخبرني بالحقيقة عندما أعود. الآن علي تصويب الأمور. فاهمينه. سنصحبه. أوه جلالتك، تسرني رؤيتك مجددا. لا لوقي يا سندري النغل. براد نفر، لا تدعاه يغيب. سمعته يا صغيري. هيا لنتحرك. حلو والله تلوق لك ابو الاتش ملف الصبح. ما الذي تريدين؟ ما تعرف شو تريد؟ أرفض التقيد بهذا العالم. سنسافر لفانهايم. فانهالي؟ حسنا، يقتصر الأمر علينا. هذا النغل ماكو شي والله عمي ماكو شي. بوابة إلى فانهايم حالا. شنو هاي باع هيلبي سوت بي. أعددت حماية. باع سوت بي بس اكفولي تمنع طردي من العالم. اكلي خري الغابة بالاسبرطي يا بسالة. انا على ابو بسالتك. تعال رقي لي اياه، قبط لي اياه. ينبغي أن تصمد حتى أجد ما أحتاج. وما هي إذن؟ مصدر السحر الذي يربطني بميدغارد. سنعثر عليه. يلا ساعدك ما عندي. سوف أساعد، لكن ذلك لن يغير ما فعلت. أعرف. لهذا ما زال احتمال قتلي لك قائما بعد هذا. هل سنذهب أم لا؟ يلا لن نذهب لأي مكان دون هذا.
كيف كان سيكون حالكم بدوني يا بذيء اللسان؟ شب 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 انشب. وما الذي تحتاجين كريتوس فيه يا صاحبة السمو؟ من الواضح أنك تمكنت من فك لعنات أودين وحدك. ضعفت اللعنات الأخرى من الشتاء العظيم، لكني احتجت العون لكسرها. هذه اللعنة صمدت. هل كل هذه المحاولات لقتله طريقتك الإلهية في طلب المساعدة؟ لا أذكر أني طلبت منك المجيء. لم تطلبي بالفعل. لدي صديقة قديمة كنت أنوي البحث عنها فور عودة هذا المكان على الخريطة. أشعر أن مساعدتكم أيها الأغبياء ستؤدي إلى وصولي إلى حيث أريد. ولماذا تعتقد ذلك؟ لأني قد سمعت أنها ترافق أخاك الغبي. فرير منه ليس له علاقة بالأمر. حسنا، لدي شعور بعكس ذلك، شعور قوي. أشعر بسحب لعنة التقييد، مصدرها أبعد قليلا. اتبعني. الجو رطب وحار أكثر من حفر موسبلهايم. نفس الرائحة. عمي هاي مو قاعدة فوار، كله تكاثر، كله النسوان، هذا تحالف، كل واحد مستقعد له وحده واحنا قاعدين هنا. أكثر من ذلك سيتطلب ثقة. رجاء تعلمين أن كريتوس ليس السبب الحقيقي لمعاناتك. كلاكما كغيركما جزء من كل خيرك. أولا، هناك خط. تعويذتي أشعر بأنها تنسل. هذه طبيعة الشتاء العظيم. أنت لا تفهم، سأنتزع من العالم. ما العمل؟ شيء كنت أود تجنبها. يبدو أن لا خيار. فالكي، تعال إذن. هل كان يمكنك التغلب على لعنة أودن؟ لا، اكتشفت ذلك ما إن فتحت السفر عبر العوالم، وبالكاد يفيد في حل شيء. هذه الهيئة محدودة القدرات. بئسا. حاذر أين تخطو. أخبرت. شذبه من مسافة آمنة إن أردت ألا تتسمم. اوكي. أعرف هذا السوق. كانت القرى تلتقي وتتاجر هنا. لما لم يعيدوا بناءه؟ يبدو ذلك مهما. ما شفتها ما شفتها. نعم اضرب. ألا يعيد ذلك من القديم؟ نسيت مدى حبي للقذارة. ترى بالجواد اذا صدق غير لغمها. أنت لا تفوت. أتساءل أين ذهب الجميع؟ لابد أنهم انسحبوا، يخفون أنفسهم في البراري ويغطون آثارهم بالسحر. من المحال معرفة هي ما تنزل، هي ما تنزل. إيسير أثروا على هذا المكان صحيح؟ الفضل يرجع إلى ميمي. لم تكن الحرب مع فانير فكرتي قط. كانت فكرتي هي التوسط في الزواج لإنهاء الحرب. كان ذلك نجاحا باهرا. الواضح أن السلام لم يكن كارثة أخف من الزواج. هل قام بالغزو ثانية فور أن تم نفي؟ راد يتزوج عليها أودن النغل نفاق. هذه يا باربوق ما تخليه يتزوج. ترى ما دا أشوف وين. سوق ها؟ يبدو أنهم تركوا الكثير من البضائع الثمينة. مؤسف أن نتركها تجمع التراب. هذه طريقة لرؤية الأمر. بس اوقف لي.
أنت تشكل مجموعة قصائد رائعة. لما تفاجأت؟ شعبي معروف بثقافته. ليس تفاجؤا بل تقديرا. نسيت. خرب الجواد. أثق أنك فوتت غنيمة. ربما تريد البحث عن المزيد في الأرجاء. لا ابو عصتني انت تدري؟ لا ابو عصتني بهالحكاية، ترى ما فوتت شي. هذيك شي الفوق هسه ناخذها. لست قويا بما يكفي. خذ أيها المنك متقلب القيود. خذ هذه أيها الأحمق. العودة إلى هنا تعيد ذكريات حفل زفافك. صار اللعبة تفزز ولحوم فاخرة، رغم أنني أتذكر إثارة أخيك للمشكلات. لماذا تستمر في ذكره؟ طلقها من ورا اخوها. ليس من شأنك. هل تفهم؟ أنا أفهم جيدا. ولا بالاقزام محتاجه بالتطوير. هو ايه وين مال معدة؟ حطيني الاثنين. نسيت اشرب الصبح. انا تريقت. هسه ربع ساعة يلا اشرب ماي على مود دول معدة. بسوي غلاف ما شو بسوي على مود لا تحترق البارح حرقني حرق. تزداد خطورة النباتات كلما ابتعدنا. آمل أن تكون مستعدا أيها القزم. اسمعي، أعرف كيف يمكن أن تسوء الأمور بين الأقارب. أنا وسندري كنا على خلاف لدرجة أنه كان كأني ليس لدي أخ من الأساس. سأتحمل بعض اللوم على ذلك بسبب انسحابي، إلا أني لم أمتنع عن لومه على معظم ما حدث. هل يبدو شيء من هذا مألوفا؟ وماذا تقصد؟ ما أقصده هو أن هذه لم تكن النهاية المطلوبة. عندما عدنا لرشدنا بدا كأن الوقت لم يمر. عاد ليصبح إزعاجا في حياتي كما كان في الماضي. إنها العائلة، أبقهم قريبين حيث يفقدونك صوابك. ولما تظن أنني أحتاج سماع أي من هذا الآن؟ تركيزي ينصب على استعادة حريتي ولا أنوي أن يتشتت. الدورين حريتي. كل ما أقوله هو إذا تحدثت في يوم ما إلى أخيك
ربما لا يجب أن يكون آخر كلام بينكما هو أسوأ ما يمكنكما قوله. كفى. عندما يأتي وقت مواجهة فرير ثانية سأكون حينها واقفة على قدمي وحرة. أتفهمان؟ لن يحدث بينما أنا عالقة في هذا الموقف السخيف. لديك كبرياء أفهم ذلك. آمل أن تتغلبي عليه أسرع مني. يا لها من قصة مؤثرة. عليك اللعنة في الأحلام. انت مكيف انت قاعد بتلوستي. وين حاطيها اخر وحده؟ حياته خرب عرضكم. بعد ودوها العرعر. بعد فوق من عرعر فدوى القلب. غصبا ما على شاربك نقيس افتحها يا محمد. ما الذي فعله أودن ليبعد الجميع؟ أي أسلحة أجبر الأقزام على صنعها له؟ كم تكلفت مطرقة اليمن وحدها؟ أيمكن لرجل أن يسبب كل هذا الضرر؟ يتوقف الأمر على السلاح وعلى الرجل. ماذا وجدت؟ يبدو لامعا. وين تاخذ شو تاخذ ندق بيهم؟ كان يمتلئ بقوارب الزوار من مختلف القرى. لم أره خاليا هكذا من قبل. ما هذا؟ ليس الآن أخي، لدينا زوار. مستذئبين. حلو. أحد الأوغاد المشعرين. لدي آخر سينضم إلينا. تحركوا. القم القك اشقه ماكو فتشك انزله بالقاع. أنت يا أخرق. هيا. فالتمس أيها الأخرق. القم بس القم. لا يمكن فعل أي شيء بتلك بعد. لا طبعا بنختم اللعبة تقول له لي ارجع كملنا اكفر بيكم. والله اختمها بالانجليزي على مود ابن الانجليزية يرتاح. لنتمهل إذا أردت الحفاظ على أحشائك بالداخل. تحت تصرفك أيها الفتى. ألا يستقبل شعبك الزوار؟ ما كنت لأعلم. أصعد قريب. فهم لم يعودوا شعبي. طقه. هيا اصعد. أراهن أنك سعيد بوجود بروك العجوز. تبا. قزم. ربما علينا الذهاب للإمساك به. ابقى متيقظا. بس وقف خلوت بعدين نرجع له. خليه يجرون يلعنون والديه ما عندي مشكلة. اكو لوت. يلا ماكو يلا جايك. شو غير لوت.
شلون معيقين. اصمت. والآن من لدينا هنا؟ أخوها. أرسل الأعور إلها آخر لمهمته القذرة؟ ثور منشغل؟ نحن لا نخدم أودن. حقا؟ هذا أخوها. المكان خطر رغم جماله، صحيح؟ لا هذول منو؟ هيا فلنهدأ، لا داعي للتهديدات يا أخي. وهذا القزم النغب. أوه، أعرف ذلك الصوت. كنت لأقطع رأسك، لكن هناك من سبقني. أنت لماح جدا يا أخي. لا، لست أخا لي. بعت أختي لذلك الحقير. توسطنا للسلام. أفعلتم حقا؟ أين هو؟ وأين هي أختي؟ بزنزانة في أسغارد؟ هل هي حية حتى؟ فلتجبني. ارجع لا أحط بيك. ارجع، الأمر دينك. ارجع. سنسوي الأمر بالدم. ارجع أدوس شاربك. كفى. ما ذلك؟ أختك. لما تتحدثين بصوتها؟ هذه أنا يا إنفي. لا وقت للشرح، أنصت وحسب. هؤلاء الرجال يخدمونني، أنا هنا لأجل استعادة ما سلب مني. فات الأوان. ما حدث لا يمكن تغييره. بل يمكن، وسأغيره. الآن دعهم يمروا. إذن تخدمون أختي. إيه. تضرب أختك. لا قصدي نخدمها. كلنا نفعل. أفلتوه. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. هكذا أيتها العجوز الفظة. شقة وشق أختك. بلابر، تعال. حسنا، وجدت من أبحث عنها. أظن أنني سأبقى لأدردش معها. أوه، أحقا؟ افعل ما تشاء. أخي، إن لم تمانع أود التحدث إلى السيد فرير. نأمل أن يظل هذا المعسكر سرا، مفهوم؟ أنا لن أساومه. لن نجرؤ على ذلك. أين لك لا يعني أنني لم أعد منزعجة منك يا محب القتال. أصلحنا الأمر لتتنقلي بين العوالم وقتما تشائين على الرحب. هيا، هذه عائلتي. بعدين اللي تروح. لا يعني لك الكثير لكنه يعنيني. بس أظل على هذا لا تنطبق السمع القاع. وإلا لما كنت تصالحت مع أخي الساذج. فليغمرني ضوء القمر. لم أكن أدري أن الأخوين رجعا إلى العمل. حتى إننا نعيش معا مثلما تفعل العائلات، فلا تخبرني. أوه، حسنا إذن. ساعدني في كر الحدادة بينما تخبرني بكل شيء. يا بروك، ألن تعرفني بزجاجة الحليب الطويلة الذي تعتبره حارسك؟ هذا أمر أكيد. عليه. ذلك كريتوس. يمكنك منادته بأي اسم يخطر ببالك. كريتوس لولا معرفة قديمة. أظن ذلك أفضل من لا شيء. بحاجة لشيء مخصوص؟ زجاجة الحليب. أني على ود لابس أبيض يا البحارة. أم القيورة. خرب عرضك.
وعرتي ام البث مربوك. أنا بعرضك. مستعد عند استعدادك. فكر خرا. عد إذا احتجت مزيدا من التفاهات. يا بس ما تعرف السالفة انت والله لا لازمك كله قطع النعال عليه. اريد اطور هذا ما راح اقدر اطوره. اسطوني ثانيا. ما عندي خبرة. حلو هذا المعسكر. الخاصية ما عندي. تذكرني بأغنية من فانهايم سمعتها. عذرا على سوء الفهم أيها الغريب، اعتدنا على رؤية الإيسير فقط في هذه الأرجاء، لم نعتد على الوجوه الودودة. هذا وجه ودود صحيح؟ اسمه كريتوس، ولا هل آلهة إيسير في فانهايم؟ نحن محتلون منذ لم أعد أتذكر. ما خطتك؟ ما زلت أعمل على الأمر. يا أخي، أظن أنني يمكن أن أكون مفيدا هنا إذا كانت مشورتي موضع ترحيب. سأستفيد من المتاح. ستكون مهمتكم أكثر سلاسة بدون تدخلي. عودوا من أجلي عند الانتهاء. كريتوس عرفته؟ يا كريتوس، بما أنك تسدي خدمة لأختي انتبه كي لا تفسد الأمر. ليست ممن يمكن أن يسامح. أخشى أن الأوان فات على ذلك قليلا. لنرى ما لدينا. والآن بابتعاد المشتتات عن الطريق؟ لدي اقتراح إن قبلت سماعه. تحدث إذن. الغضب الذي تشعرين به نحو أخيك أعرفه جيدا. ألك أخ؟ كان اسمه ديموس. ديموس. عندما كنا صبيين أخذه إلهان مهووسان بالنبوءة. نادرا ما خلف آلهة وطني أحياء، لذا عندما علمت أنه حي كان أوان التكفير عن الخطأ قد فات. غضبه سممه تجاهي، لكنني لم أتوقف عن حب أخي قط. أتظن غضبي غير ليش عن قاعدة فور وتقف في وقته بالفعل؟ لم أقف فيه. لا، بل أخبرني برأيك في موضوع لا تعلم عنه شيئا. أخوه فد وردي أخذ هذا الخرا، هو الجاد اوف وور اورو اسمه شو اسمه. بس راح بالضيم اخوه. عتيق
ما لي علاقة بي، ما اعرفه ولا يعرفني. من انت؟ التقط ما رمته وألقه. شلون التقي؟ شلون التقي؟ قواده. ماخذ كبر ماخذ كبر. ماتت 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 ماتت. الزعطوط اللي وراي راح يقتلني يا عراق. مامي. من المدهش أنني واجهت صعوبة في قتلك. والله أنا عندي سؤال بخاطري أريد أسألك إياه بس عيب أكو بيت. ولو كان زمان سألتك إياه. بعدين على مفران. أعرف ما تفعله. تلعب على تعاطفي على أمل أن أدعك تعيش. فقط أحاول المساعدة، لا داعي لأن تتكرر أخطاء الماضي. لا أريد سماع أخطائي. ارتكبت ما يكفي بنفسي. شكرا. وشو ابنك بولدر نغم. شخصي امشي ارقي عيشي وعيشي شيله كله. اشويك واشويهم واشربوا. كلب ابن الكلب. قدامك كريتوس كلب. انت امام كريتوس حيوان. هلو هلو. يتلهف الجميع لإسداء النصائح لي، كما لو أن أحدا يعرفني أو ما أحتاجه. تكبدت أكبر خسارة في حياتي بسبب أنك أنقذتني عندما أخبرتك ألا تفعل. لقد كانت عائلتي فوضاي. بالدور لم يكن مثاليا لكن كان يخصني. أعلم. أنت تعلم؟ أتعتقد أنه يمكنك حتى أن تتخيل ألم فقدان طفل؟ أجل أعلم. كان لديك طفل آخر. ما تدرين؟ قبل أتريوس؟ ما تدرين عندي طفل آخر قبل أتريوس؟ عندي طفلة. كان اسمها كلايوبي. كلايوبي. ماذا حدث؟ منذ زمن بعيد. قتلها. لا تهتم. تدرين ان انا قتلت البنتي؟
مهريان. إذا فهم يحتلون فانهايم كما كنت تذكر، لا جدوى من الهجوم أثناء رفع الدروع. يا بدك الخري تكلمي شيل آلهة الإيسير، هذه مخلوقات مروعة وقاسية للغاية حظاً خرب القواد شرد منه. اقعد اقعد افك الفكه. علينا الوصول إلى برج المراقبة. يجب أن نمر عبر الوادي من هنا. أعرف حكاية ابنك. يجب أن تعرفي حكاية ابنتي. أثناء خدمة إله قاس خدعت لتدمير قرية. لم أعرف أن زوجتي وطفلتي فيها حتى تلطخت يداي بدمائهما، فأقسمت على الثأر. ذلك يصعب تصوره. ثأرت لدمهما 1000 مرة وأحرقت الأولمب تماما. أولمبس. لكن بقي الذنب. ربما ستقتلينني يا فريا، لكن ذلك لن يبرد نارك. ربما لا أبحث عن السلام. لما رفضت مقاتلتي بكل المرات التي وجدتك بها؟ من أضرب بالحياة؟ من أضرب ببعض العالم؟ لم أتمنى لك الأذى أبدا يا فريا. لقد ساعدتنا وأنقذت أتريوس عندما كان مريضا. أن أعيش بقتلي لك أسوأ عندي من الموت. فهمت. أتسمع؟ نوكن، وفي غاية القرب من القرية. غناؤهم يجعل حلفاءهم منيعين. لن يدعوك تمر إلا لو قضيت عليهم كلهم. يا محمد دول أقوياء. جرب! دول ما يموتون والله. بدك الخارة، بدك الخارة قواويد اثنينكم. الخارة على الديباجة لاختك. أتسمع؟ يهيلون يهيلون. نوكن، وفي غاية القرب من القرية.
غناؤهم يجعل حلفاءهم منيعين. لن يدعوك تمر إلا لو قضيت عليهم كلهم. هي اثرمكم ثرم ولك زين شاربك. قريتي بالكاد أتعرف عليها. اعتدت لعب الغميضة مع فرير بين المحاصيل. كنا نسرق خبز العسل في الظهيرة من القاعة الكبرى، وفي موسم الحصاد كنا نرقص ونحتفل حتى الشروق. كان كل شيء بسيط. لما كان علي العودة إلى هنا وتذكر كل هذا؟ ما فيني بس اخلص على ذولا. ما فيني. ماك احد. هاي البربوط بربوط. قوية. ارقدني معي. البغيضة البغيضة البغيضة. فيها لوت القع. عربي عرب ابوش. البغيضة ويني؟ ربي خرب الجواد إذا سدي. Very hard, Baba, very hard. Baba, very hard, very hard.
واتساب. ها؟ البث؟ I don't know. 10 hours. شوي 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 شوي. ليش؟ ليش شو تريد؟ شنو؟ تريد تلعب؟ اوكي. بابا صعبة، بابا صعبة بابا. نزعي لباسج. نزعي لباسج. قتلت ذلك سابقا. حقا؟ انت ضايقته مال البغيضة، ضايقته ايش كبره؟ فيها لوت الا فحماوي. درع دائري مصنوع. جواد وين شارك؟ تعال. منين ده طاقة؟ منين وين الجواد انت يعالجك؟ دقيقة يا ابن الزفرة. تعال يا جواد. بس هاي شكرا على 182 قبل. يلا جيت. القاعة الكبرى، إنها أنقاض. عسى ألا تتردد فريا. النصف الآخر مفقود. عسى أن تحمينا دائما. قول قديم إن صح التعبير. اوكي.
أسمعهم في الداخل. استعد للقضاء عليهم. اطبخك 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 امرأ دينك. اشويك الهبك لهب اعبيك. شناي شو خرب الجوال. لم يكن ما فعله بي أودن كافيا، فدنس كل ذكرى لدي للوطن. اسعدي لأن لك وطنا تتذكرينه بمودة. في أسبرتا كنا نؤخذ من بيوتنا أطفالا ونربى في الغابة. كان علينا إما السير أو الغرق. تقاتلنا على الفتات وكبارنا يضربوننا حتى ننهار. وفي الليل نعود سيرا بمفردنا أو تأكلنا الذئاب. هكذا يصنع الأسبرتيون. صح. صح كلامك. مو كافي؟ مو كافي، ترى الباب كلش يعني طولت امها. ويني لوت؟ تتصرف هذه النباتات كركائز اللعنة التي وجدناها في صفوح ميدغارد منذ أزمنة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. عندي حبيبي الله يسلمك يا رب. نظرا للنشأة الأسبرطية لا عجب أنك أصبحت هكذا.
كان قدرك ما محسوما من فهمت ايش البداية. كتبت. يمكن التغلب على القدر. شنو؟ اعتدت ظن ذلك عندما أخبرتني إلهة النورانات بمصير ولدي. ظننت أنني سأغيره. شنو عندي؟ تعرف جيدا كيف صار ذلك. النورانات متنبئات هذه الأرض. صحيح، تتحدى النبوءة على حساب حياتك. لا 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 لا. ما افتهمت عندي شنو ظهورك؟ طهروني. تتصرف هذه النباتات كركائز اللعنة التي وجدناها في سفوح ميدغارد منذ أزمنة. ويا اللوت ما يمشي باللعبة ترى. انت هذا الاكشن مش تشوفه اذا ماكو لوت. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. قلت لا مو قصيت انه مدسوس منو صغير. ظهري لا اللوت راح الوراي اخذته ما دام اخذته ما ينطيني اياه مرتين حبيبي. اللوت هنا انا قاتل تتذكرون؟ كان سيتفق أتريوس معك بشأن النبوة، يندفع لمصير تنبأ به العمالقة، يختفي ليومين ليثبت أنه بطلهم الذي قيل إنه سيقاتل في راجناروك. ماذا؟ أعلم كل نبوءات راجناروك، لا يوجد بطل للعمالقة. النبوءة التي أخفتها جروها، لأنه بفضل هذا البطل تنقذ العوالم في راجناروك، ولا ينهار سوى أسغارد وأودن معها. طوال هذا الوقت رغم هوس أودن بكل تفاصيل راجناروك إلا أنه كان الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. لن يكون أتريوس بيدكم في نبوءة. هل لا تزال تعارض القدر حتى مع تنبؤ النصر؟ لن أزج بابني لخوض حرب، فهو ليس أسبقيا، وسأوفي الأمر هكذا. أما زلت تحدثني عن حماية ابنك؟ أليست مأساتي درسا كافيا؟ محاربة القدر مضيعة للوقت الثمين المتاح لنقضيه معهم. اي والله. لا تعلم متى يأتي شخص ما ويختصره. سويت فقراتي عندي. عندي زيادة بالغضروف شالوه. على اساس شالوه. ما ادري بعدين والله الباقي. رونية محطمة. أيمكنك أرجحة تلك الشعلة إلى الجانب الآخر وحق العلاق الذي يسد الطريق؟ أيمكنك أن تاكلين خيرة وتخلينا نعرف نشتغل؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. أيمكنك
أمرك أرجح بعد بالتوجه روح يا إلى ولدي. الجانب الآخر وحرق العلايق الذي يتم. يا بعد ديس يا عندي. لنعبر الجسر الآن. يا بعد ديس يا عندي. علي حيدر حبيبي الله يسلمك. والله يا الربع ضغطت نفسي اليوم. كيف يمكنك من بين كل الأحياء أن تكون شديد الحساسية بشأن الحرب بعد كل الآلهة التي قتلتها؟ رأيت حروبا عرفتني الثمن. الثمن الذي دفعته لإنهاء حرب. انظر حولك يا كريتوس. انظر ماذا يحدث عندك. لا تقاتل الشر الحقيقي. بعد يراد لي تفاحة. يا اخي احس واحد مملوت باللعبة بعد. هذا أحد قادة أودن. استعد. Anskutar Asgardar! واس! Vita vandirstauda! ما كنت ساقط. الخارة الخارة خذ هذا البوكس. ترى بالقوار. اقعد! قادة اودن. نورم اودن هذا مو قادة اودن. لن تعيد راجناروك ما فقدته كما لن يعيده قتلي. أكاد أفقد صبري على تحمل الأفكار المبتذلة المستنيرة منك اليوم. هل لا تصمت وتقتل الكائنات؟ هم يشتغلين متشالحسة والله. ألهم إذا أخلي بينا بس صبرين. ما طاير البوشي. صار لي 5 ساعات، صار لي 7 ساعات. هسه يلا دريت عبيت شي صحيح. يلا خلص. رازلت يا رب. هيا بنا.
ترزلت ارتاحت عندي ترزلت. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. والله يا الحب انا مو مقصد ما فهمت يعني. الساعة الصبح يمكم هسه نجح ذلك. يعني هسه بمصباح الجمعة. يعني هسه بمصباح الجمعة. يلا بس اخلص هاي المشي. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. اي والله مصباح الجمعة مبارك عليكم. قوم ارتاح 9 ساعات. تعال تلقانا جاهزين ننتظرك حبيبي. لا تطلبي مني القتل مجددا. ماذا؟ سأقتل لحماية ابني ومساعدة أصدقائي. لن أكون وحشا مأجورا ثانية. لا يحق لك اتخاذ هذا الخيار. ليس مع الدين الذي تدين لي به. لست هنا لأجل ديون. كنت لأساعدك دوما. سلبت الكثير ويفترض بي أن أتخطى كل شيء وحسب. فريا كفى. فريا كافتي يعني دبل. مو قلتش طعمه طيب ندري بيه بس ما يصير. هيا بنا. المكان وراء الأبواب أمامنا. فداك في ديفيتش خل اخلص الباب. هناك أشعر بمصدر السحر الذي يبقيني في ميدغارد. ما هذا المكان؟ موطني. ولدت هنا. هاي شنو هذا؟ وين طلع موضوع؟ مهلا. هناك خطب ما. أوبن برا. اوبن برا. يلا يا ربع جذور شجرة العالم مقيدة بعقد أودن اللعينة. هكذا فعلها. هيا.
اللي عندي نيدهوغ. المخلوق مملوك لأودن؟ لا، إنها تحمي جذور إكتراسيل أينما كانت. كان الوفد يعتمد على ذلك. أحسن، استمر. ماكو هيك، ماكو هيك. هذا راح يطير لي الجقاره، ادخن جقاره وارجع اتعارك وياه. نيدهوغ. ادخني الجقاره وارجع اتعارك وياه. دقيقة راح مراعدينه. المخلوق مملوك لأودن؟ لا، إنها تحمي جذور إكتراسيل أينما كانت. كان الوفد يعتمد على ذلك. أحيط بانتباهها الآن، لا تفقد. اوكي. اوكي. تقف هناك فحسب، تحرك. أحتاج الوصول إلى تلك الجذور. ما الذي تفعله؟ بوجهها. اسحبها. جراح الأضرار. استخدم ساقيك ولك. ما زالت تعيقنا. أحتاج الوصول إلى تلك الجذور. أعرف. هذا الجو. ولك خرب الطائر الحمزة، ولك خرب الطائر الحمزة، ولك خرب الطائر الحمزة، ولك خرب الطائر الحمزة، خرب الطائر الحمزة. تعالي وليد، تعالي وليد. يا رجلي، لا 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 لا، نرمي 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 نرمي. بسرعة. وش رجلي ظهري راح. أخيراً. كفو. أنت حرة. في فانهايم أجل، لكن هناك المزيد من الجذور. ستحميها بحياتها. يلدن رينج. مو قاعد فوق. اسجارد.
إنها تهاجم عبر سقوط العوالم. أراها. بس نزلي بس نزلي. فأتوا صوت نحو سهامي. سهامي السحرية ستقوي هجماتك. رجليسي أجل أطح بها. انزل. قواس ضرب القواس. هذا ينجح. إنها أكثر يأسا. أجل استعد لأي شيء. بالعته بالعته. بقلعي. بوكسات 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 بوكسات. تعال تعال. Help me, Khalid! Help me! Yeah, yeah! إنها ضعيفة لن تتحمل كثيرا. فلننهي هذا. إنها تكشف عن بطنها مجددا. استعد. عالدي. لا يمكنك صد انفجار بهذه القوة. للمكان. أطلقت سهما على بطنها. تعلم ما عليك فعله. ذكرت ذكرت. هل كسرت درعك؟
مايك. علي فك سيطرته علي وأنتم ملتفين في طريقي. لاسو ماك راس، ماك راس، اخذت راسها ما انطيها ويقول لك هذه مو كفو. حرقت. انت حرة. انت معمول لك عمل مربوط بزر جمل. اذا تردين المفتاح خلي يدقك تمساح. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ايزي بيز زيادة. اي والله. بعد عني. مسحورة، طلعت مسحورة. بشار صياد الاسود يصطاد السحالي. نعم نعم. فعلتها. أنا صاحب فضل عليك، هسه إذا للصبح همينة طلعك ما تردي لي انتين. يلا. هل انتهيت؟ انتهى. إنه بالفعل انتهى. وبعدما تحقق مرادك إنها اللحظة التي أقرر إما مسامحتك ايه يلا أو قتلك. يلا هاي اللحظة، يلا تقتلي. شي قتله هذا؟ ما تقولين. حسمت أمرك؟ تقدرين؟ احطها بيتش والله. سامحيني لا تخسرين. صراحة لا يسعني فعل شيء. ايه يعني ما قررتي. ما زال يوجد بداخلي الكثير من الغضب، وسأظل للأبد سأظل غاضبة. معقولة؟ وبولدر نغل ابنك. لكن لا، لست من يستحق الموت. هذا قراري. يعني سامحتي؟ ليفه راح يشققها، راح يمرعدينها. كل ما حدث بيننا راح يصير 70 اتريوس، 70 لا بولدر. داعي للشرح، ليس لي. سين العراق يا حبيبي شكرا. لا لذلك. أظن لست نادما على إنقاذ حياتك، ولن أندم أبدا، لكن الاختيار بين الحياة والموت كان بيدك. ما كان يجب أن أسلبك الاختيار.
خطيه ابنها بولدر قتله راد يقتلها. لوت يا هاي شنو يا هاي شميمي ها شنو تي كذا بي كذا دو بور كذا ايه ما اعرف اكسلنت يعني برافو. الآن بما أني أنا مجددا أفترض أنه حان الوقت لمواجهة أخي. وبعد ذلك؟ لا أعلم. مر وقت طويل منذ كان لدي خيار. دعني أستمتع بذلك قليلا. راسي هذا كل واحد هذا هاي شو يسموه؟ هاي كل واحد درس اللي يقول لي لها بس راسي. بعد كثير مالك يقصرنا ها اكلوت منا مو بس ما ينفذه. هذا كله درس كل واحد يقول بس راسي والله. إذا شد علي راسا أرى تقصر. شيئا يسعنا العودة للمخيم من هذا الطريق. سأساعد في أمر الكروم. يلا بربوق. الآن ضع نصليك في الكروم المتوهجة وأشعلها. نصليك بدأ أخوك متقبلا عودتك. متأكدة أنه لا يريد إلا أن يعود كل شيء إلى ما كان عليه، تاركا مسؤوليات القيادة لي. نقولها هم مختلين اللوت علي. يلا كافي كفى الله يمتى نوصل. خلفك انتبه. خلفك يا كريتوس. نزل قوات. بس خليه يوصل خليه يوصل. أرسل تحياتي إلى أودن. تستخدمين غضبك بفعالية. حسنا، يتعلم المرء استخدام ما لديه.
ليس وكأنني أريد أن أغضب على فرير، فهو أخي. لنصف عمري كان أهم شخص في حياتي. راح يموت. انت شكل شغله تحبيها تأسسي لها راح تقتليها. تلك النباتات نفس التي رأيناها سابقا. يجب أن يقضي الجليد على سمها سريعا. قومي. لن ننجح دونك يا كريتوس. تشاكي تلتي يا بربوب. تشاكي تلتي تشاكي تلتي تشاكي تلتي. ليس وكأنني أريد أن أغضب على فرير، فهو أخي. لنصف عمري كان أهم شخص في حياتي. تلك النباتات نفس التي رأيناها سابقا. يجب أن يقضي الجليد على سمها سريعا. سيحافظ السهم السحري على الصقيع حتى في غياب الفأس. أحسنت. احترس، هذه أطيار. إنها ظواهر قوية للسحر العلمي. أيمكنني اعتبار هذا المكان وطنا ثانية؟ السالفة الخايسة. عزة. مهلا. سكول وهاتي في فانهايم؟ أنقذهما العمالقة من أودن وأحضروهما إلى هنا. وانظر، يوقظ نور الشمس الجذور النائمة. أترى كيف تمتد لترحب بالشمس؟ جميلة ها؟ مختلفة جدا عن صفائح ثلج ميدغارد التي تعودت عليها. الهجرة الشرقية كما أتذكرها تماما. على الأقل لم يقع العالم كله في أيدي المفترسين والغزاة. أظن ما زال هنا ما يستحق القتال في سبيله، ما يستحق الدفاع عنه حتى بعد ما وقع من ضرر فادح. ربما ينطبق هذا على فرير أيضا. المنظر عالمي. I believe I can fly. ثلث ديابة راح ياكلون الشمس والقمر. إن ذني راح يقلبون الراجناروك رأسا على عقب. يلا كافي كافي بس خلنا نوصل كافي. أرى شيئا يا كريتوس. شنو هاي سنايبر؟ لن تقدر على إتلافها دون تدمير الأم. إنها شيء بصري كبير، لن تفوتها.
إنه بلا دفاع الآن. هرب الجواد لا كانوا بيسنا. النردي خمس زغات. عدو خلفك يا كريتوس. والله ما تقوم، والله نضياف والله ما تقوم. تضيفنا شلون تقوم؟ Five minutes later. شو تريد تلعب؟ تريد تلعب قاعدة فوق؟ حدث الكثير منذ رأيت فرير آخر. مو قلت لك لا. تلعب سونيك؟ هسه اشتري لك سونيك وتلعبها. لست متأكدة من أين أبدأ. ماذا تريدين منه؟ اعتذار كبداية. ها؟ أريد مسامحته. سونيك؟ أود الظن أنه تغير. حلوة. هو كل ما تبقى يس. لي الآن. هل اعتذرت لديموس؟ يصعب طلب المغفرة عند الشعور بعدم الاستحقاق. هسه خلينا نرجع لهم المعسكر. الآن كيف نعبر؟ يا أمي. سهامي السحرية ستحمل النار عبر النهر للوصول إلى نبات العليق. التسامح قد يكون قوة حتى لمن لا يستحق. علمتني زوجتي فاي ذلك. انت طلعت هيك. لأن لك زوجة تتذكرها بمودة. ما قمت تغارين يا بربوط. والله انت ما هذا شو قلت حبي. اضرب بالدرع. فقط. انا رايت هيك خلاص. ايش كفرونا؟ هذا اللي صايدنا.
احنا جينا منه. كل ما علمني إياه زوجي السابق أن لا حدود للظلمة التي يمكن لروح أن تغرق فيها. خدعني للزواج ليبقي على وطني، ثم استولى على وطني بالطريقة نفسها ونثر قومي أدراج الرياح. ربما آن الأوان ليضع شخص ما حدا لذلك. ربما آن الأوان ليحقق أحدهم نبوءة جروة. أنا لن أسعى للحرب يا فريا. الحرب فظيعة يا كريتوس، لكن هناك ما هو أفضل. تعلم أنه إذا هرع آتريوس إلى راغناروك فقد لا تتمكن من إيقافه. سأوقفه. وإذا فشلت؟ أعددته للبقاء على قيد الحياة بدوني إن اضطر. اي والله علمه. ما التالي بالنسبة لك إن لم يكن الاستعداد للحرب؟ لا أعلم، لكني لن أخاطر بفعل ذلك مع أتريوس. فكر بسرعة إلا إذا أردت أن يختار أحد نيابة عنك. أريد أتزوجك وفضلت راحت. أكسر عينه لودين. مستعدة؟ أكثر من أي وقت مضى. ناث، هذه أنت حقا. لقد عدت إلينا أخيرا. أجل. لنحتفل. ستستعيدين العرش ونعيد التعمير معا في وجه العالم، كالأيام الخوالي. أنا لن أبقى. لا أفهم. ليش؟ أنت هنا. ربما يمكننا معا أن نستعيد ما هو لنا. استعدت للتو ما هو ملكي. ما زال لدي بسمعينه وردي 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 بسمعينه وردي. ما تبقى من دور حمودي موسى اللي المشعر إلى هذه الدرجة. إذا أنا أبو صلعة العاد أنت شنو؟ تشك في ولائي؟ لقد تخلت فانهايم عني. ألا يسعك نسيان المعركة القديمة؟ كان واجبي إنقاذ أكبر عدد ممكن من شعبنا، بل مسؤوليتي، ولم تأخذها على محمل الجد. وبالنظر في الأمر لن تتحملها. تظنين أنني ألهو هنا؟ أجل. لقد فقدنا كل شيء لصالح المجنون الذي دعوته زوجك. عائلة الرجل قد أضرمت في النيران. كيف توقعت مني أن أتصرف؟ كأخ لي، كالصبي الذي كان يساندني مهما حدث، والذي كنت أؤيده مهما كانت اختياراته أنانية. توقعت منك أن تأتي وتجدني، ومهما كان ألمك أو غضبك فأنت لن تتخلى عني، وأنا أحتاجك. وربع عيني على الصندوق رياض. ربع فريا، رجاء أنا وربع عيني على الصندوق. شاوى غير أزرق بيلوت. ظننتك ميتة. عشت عمري وأنا أشعر بذنب كل الكلمات التي قلتها لك. ألديك أي فكرة عن شعوري؟ أن أنانيتي تؤذي أعز إنسانة أهتم بها. أتخلى عنك؟ أوه فريا، حزنت عليك. افتقدتك كثيرا. وأنا أيضا يا إنفي. بعد شعر. لكنني لن أقيد نفسي بعالم آخر وقد نلت حريتي.
سأرسل المساعدة وسوف أعود. أنا أعدك. لا تعدي هذا وطنك، صحيح؟ افعلي ما تريدين. حسنا حسنا، إن هذا يكفي. أليس لديكم ما هو أفضل من التحديق إلى المشاجرات العائلية؟ هيا كلاكما. ليس أنت. خرب الجواد. كل سنة لنتفق على بضعة أمور. أولا، عليك استعادة رأسك الإضافي. جيب الجواد. ثانيا، أشم سهاما سحرية على قوسك. فكرة جيدة، أظنني سأسرقها. ماذا لو جهزتك ببعض السحر الصوتي؟ أتوافقين على الصفقة؟ حسناً. ثالثا، إن كنتم لن تبقوا هنا فسأشير إلى أن سندري وأنا ندير نزلا رخيصا لإيواء الآلهة العاطلين عن العمل. إن اكتفيتم من التجمد في ميدغارد فلتعودوا مع صاحب اللحية وتتفقدوا حال صديقكم القديم تير. هذا لطف منك يا بروك، قد أفعل ذلك. حسنا، إذن سألقاكم في المنزل، إلا إذا كنتم تريدون مني إصلاح أي شيء. أخي، أتلتقي بحلفائنا الجدد أم نغادر؟ المعذرة، يمكنكم التوقف لمساعدة سيدة رجاء؟ حلو، كروسايد ميشن. ما الأمر؟ أجل، قضيت الكثير من الوقت في دلتا النهر. عندما أتى جيش أودن إلى المدينة فررت منها أسرع من تاتسل وورم تحترق مؤخرتها. كنت مرتبكة حتى إنني تركت عددا من متعلقاتي. أية متعلقات؟ حسنا، واحدة فقط، باللورا. سأكون ممتنة جدا إذا وجدتها. ما هي؟ وإذا وجدت أي من قطع عتاد الواقي القديم الصدئ الجميل سوف أقوم بتجهيز شيء خاص من أجلك باستخدام الخردة. ما هي البلورة؟ أحضرها إلى هنا وسأكون بغاية السعادة. ولا تنسى أن تبحث عن عتادي الواقي، سوف أصلحه لك بالمجان. ما نوع البلورة التي تظننا نبحث عنها؟ أنا لا أعلم. إنجاز لي السؤال، كيف لرحالة أن يتبع أخي؟ كنت مكسورا عندما وجدني. الحقيقة التي كرست حياتي كانت كذبة. لملم السيد فراير ما تبقى منه. تشيلي بلو خنزير هذا تشيلي. منحني ما يمكنني الإيمان به. وعسمني. إنه فراير، إله الفرص الثانية. أنقذني. هلا كوسايد ميشن. تحالفكما غير عادي. ما يحاول كريتوس قوله، إنه لم ير عفريت نور وعفريت ظلام يتعاونان. إنه مشهد جميل. يوما ما أتمنى أن يكون عاديا. أخبرني ميمير أنك تحب المغامرة. إذا حدث وزرت الرمال المحظورة في ألفهايم، مكان متنازع عليه بعد الأراضي القاحلة. هناك شائعات عن ملاذ وآثار لا يريد الكبار منا أن نراها. أي شيء يسلط الضوء على تاريخنا المطموس سيفيد ألفهايم. الكشف عن أسرار التاريخ نوعي المفضل من المغامرات. معرفة السلالة المشتركة للعفاريت هي التي جمعت بيننا معا. قصص ألفهايم قبل تقسيم النور والظلام من المحرمات المحظورة. هذا لم يمنعك من نشر أخبار عنها، ولهذا انتهى بك الأمر في السجن، حيث التقينا أنا وهي كأعداء في البداية، ولكننا هربنا كأصدقاء، أكثر من أصدقاء. فلتكف عن الكلام. حسنا. بالتوفيق هناك. اوكي. تعال انت ما عندك مشن جانبيه؟ اوه الزورق كله مال موز. هاي
يسعدني نجاحكم في كل ما سعدتها على فعله. ما زلت غير متأكد من فهمي لك أو لهدفك، لكن ما دمت تدعمها فسأدعمك. يلا دعمني هاي داريت تومبيلك. يلا يا الربع على بداية البث الجديد نكمل لنفعل هذا. الله ليفل 3. الله ليفل 4. اوقف الجواز. حلو الأحمر وليفل 5 ابن الشارمو. حرامات. اللعنة، أليست براعتي مذهلة؟ هل اتخذت قرارك؟ والسيدة فريا؟ لحظة، أشعر أنه يوجد شيء آخر. حان الوقت لأفعل شيئا. هل ستنطلق أم ندردش قليلا؟ عندك سالفة؟ لوندا وين التيمية؟ تعرفين كيف حدث وشارك أصدقاؤك عفاريت يلا يا النور ربع. والظلام في هذا؟ أتقصد بيج بير وبيلا؟ حسناً، سجن كلاهما من جانب أو آخر، ربما كلاهما هربا معاً وباتا مطاردين.
وأصبحا مقربين للغاية منذ ذلك الحين. عفريت ظلام وعفريت نور يهربان من قومهما معا، هذا خطر. الوقوع بالحب مخاطرة، فذلك ما يجعله ممتعا. نفس الشيء يسري على الجبن الساخر. لوندا، ما الذي تعرفينه عن بيرجر المسافر؟ ليس كثيرا، إنه ليس من النوع المتكلم حقا. مما توصلت إليه لقد سلك طريق المسافر لبعض الوقت، ثم اكتشف شيئا ما جعله يتنحى عنه. أمر صعب. أي فكرة عما رآه؟ لست متأكدة، لكن أظن أنه رأى مكان في نهاية الطريق ولم يهتم به كثيرا. معرفة أن أودن كان يسيطر عليهم طوال الوقت تضع عقدة كبيرة في جعبته. حبيبي رسول شكرا. يلا يا ربع راح انام، انا ما نايم من الصبح. انام واقعد واكمل اللعبة. شكو 59 دولار شكو. يلا يا ربع. عشان ها لازم ادخل الكريدت. شايلها لان هذا قواد اذا عوف الكريدت طايرها يبغى يشتري. يلا حبايب اشوفكم يا ربع اشوفكم. ما اقدر يا ربع ما اقدر اقعد على الكرسي هسه انا على هذا ماد رجلي هيجي وقاعد، وهذا كشن يعني مو صلب. ما اقدر هاليومين ثلاثة بس خلي يشتغلوا العلاج بعدين ارجع اقعد كرسي. هسه ما اقدر اقعد كرسي. حتى فكرت اذا اريد العب شلون العب ماوس وكيبورد. ما اقدر لازم اقعد على الميز. على الميز ما اقدر. يلا عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. يلا سيو حبايب سيو. انا سدي يلا سيو حبايب باي. بس اقعد ابثلكم بس اقعد باي.